كده معاكم مستر تامر، علوم متكاملة عربي. ها. شباب، في أي سؤال بالنسبة للإشعاع الشمس أو الحاجات اللي خدناها الحصة اللي فاتت؟ حد ليه سؤال فيها؟ لا يا مستر. طيب، أنا اللي عارضه قدامكم دلوقتي هو كتاب الامتحان، يعني برضه لو حابين كتاب المدرسة برضه مفيش مشكلة. لا، الامتحان مستر احسن. ممكن تبعت الامتحان الكتاب على احسن بس. الجروب؟ إيه؟ ممكن تبعت الكتاب على الجروب؟ على جروب الواجبات ماشي، ممكن على جروب الواجبات عشان برضه هناخد منه واجب يعني. هو أنا كنت بعته أصلا لمس أمنية. مش عارف هي بعتته لكم ولا لأ. على العموم ماشي، هبعته لكم. طيب، مراجعة سريعة كده. لان ان شاء الله نفهمكم بعض الحاجات، لان حتى الاسئله اللي هنبدا نراجع عليها هتكون بنفس الطريقه يعني. ان احنا كنا قلنا قبل كده ان ايه هو الاشعاع الشمسي. او بمعنى اصح اشعه الشمس دي الطاقه اللي هي جايه من الشمس، او وهي طبعا المصدر الرئيسي للطاقه اللي موجوده فين، سواء في الغلاف الجوي او المائي او المحيط الحيوي. شرحنا قبل كده او في المراجعات لما قلنا ايه هو المحيط الحيوي، قلنا او ممكن نقول عليها برضو الغلاف الحيوي. ايه هو عبارة عن الغلاف او المحيط اللي بتعيش في جميع الكائنات الحية، من اعمق نقطة في المحيطات لاعلى نقطة في الجبال. بعد كده قلنا ان الاشعاع الشمسي ده لما بيصل الى الارض بيصل على هيئة موجات كهرومغناطيسية. الموجات الكهرومغناطيسية دي بتكون موجات مستعرضة، واي موجة بتتكون من حاجتين: طول موجي اللي هو اللامدا، والتردد اللي هو نيو. الطفل الكهرومغناطيسي ده بيوصل لنا على هيئة ايه؟ اول حاجة بتوصل لنا هي اشعة جاما، اللي هي اقل طول موجي واعلى تردد. كنت انا قلت لكم انه في علاقة عكسية ما بين الطول الموجي والتردد. بيجي في النص عندنا المهم الضوء المرئي. نفهم ايه من الرسمة بتاعت الضوء المرئي ده؟ ان الضوء المرئي ده هو الجزء ده اللي احنا بنشوفه، بيكون في حدود من 400 نانومتر ل 700 نانومتر بس. ده الطيف المرئي. نلاحظ منه ان عندنا اللون الازرق 400 نانومتر، يعني ايه؟ يعني اقل طول موجي واعلى تردد. الاحمر اللي هو 700 نانومتر ده اعلى طول موجي، ده بالنسبه للضوء المرئي بس، واقل تردد. ده اللي نفهمه من الرسمه اللي ممكن تجي لنا او نتسأل عليها. بعد كده اتكلمنا في انتشار الشعاع الشمسي في الغلاف الجوي. عرفنا منه ان في عندنا اشعاع مباشر، ده اللي بيصل مباشرة لسطح الارض وما بيحصلوش تشتت. اما الاشعاع الغير مباشر ده اللي هو ايه يعني ايه بيجي لنا متشتت. طب بيتشتت بسبب ايه؟ سواء الموقع الجغرافي او فصول السنة او حتى الوقت من اليوم او الغيوم او موقعنا من على سطح الارض اللي هو الارتفاع يعني من سطح الارض. آه، بعد كده اتكلمنا على المناطق الضوئيه في الماء. عرفنا ان هما 3 مناطق بالترتيب كده، اللي هي المنطقه المضاءه اللي هي المنطقه السطحيه، بيجي بعدها المنطقه سوري، بعد كده المنطقه الشفقيه اللي هي متوسطه الاضاءه، وعندنا المنطقه المظلمه اللي هي الاعماق السحيقه اللي هي منطقه الاعماق. نفهم بقى من الانتشار من انتشار الاشعاع الشمسي في المنطقه المضاءه اللي هي المنطقه السطحيه. احنا هنتكلم على الجزء اللي فوق بس، احنا هنتكلم على الجزء اللي فوق بس اللي هو ده، هو ده اللي يهمنا في انتشار الاشعاع الشمسي. في اول 10 متر منها 50% من طاقتها الساقطه على السطح بيمتص 50% منها. هنلاحظ كده ان في اول 10 متر بيمتص ال 50%. طب ال 50% ده عباره عن ايه؟ اللون الاحمر كله، اللون البرتقاني كله، معظم اللون الاصفر، يعني تقريبا 90% من اللون الاصفر. اللي بيكمل معانا بس لتحت شويه هو اللون الاخضر واللون الازرق، والكلام ده مهم. بعد كده على عمق 20 متر يبدأ يقول لي ايه؟ بيمتص 75% من طاقة الضوء اللي هي نازلة على السطح على عمق 20 متر. يعني لسه كده معناها ان الاصفر اللون الاصفر خلص كله،
وعندنا تقريبا برضو 90% من اللون الاخضر. بعد عمق ال 100 متر تقريبا بيمتص حوالي 99%، بمعنى ان حتى لغايه اللون الاخضر هيمتص هو كمان، ويتفضل معايا ايه جزء بسيط جدا من اللون الازرق. كنت شرحت، حد يقدر يقول لي الاسلوب العلمي ايه اللي بيخلي مياه البحار والمحيطات او الميه بصفه عامه لونها ازرق؟ انعكاس الضوء. اه، لما عايزين العمليه كلها، عشان ده سؤال مهم. اولا احنا قلنا ان احنا عندنا موجات، الموجات اللي بتنزل للميه او الطيف المرئي اللي بينزل الميه، في عندنا موجات قصيره وموجات طويله. كنا قلنا ان الموجات الطويله هي الحمراء والقصيره هي الايه الزرقاء، ده على حسب ايه الرسمه اللي شفناها من شويه. فطبيعي ان الموجات الطويله، او بمعنى اصح مجموعه الالوان الدافئه، دي اصلا بتمتص في ايه في اول 10 متر، يعني دي بتمتص في الطبقات السطحيه بتاعت الميه. طب انهي موجات بتكمل معايا في عمق الميه؟ هي الموجات الزرقاء، او الموجات اللي هي قصيره الموجه، وبتمتص فين؟ في الطبقات السفلى بتاعت الميه، يعني بتبدا تكمل معايا زي اللون الازرق اهو، بيبدا يكمل معايا في الاعماق. يبقى هو ده السبب اللي بيخلي ايه اللي بيخلي مياه البحار ومياه المحيطات لونها ازرق، اللي هو ايه؟ ان الموجات القصيره او الموجات او الموجات الالوان البارده اللي هي طبعا ايه زي الازرق والبنفسجي والنيلي، او ممكن نقول عليها برضو الموجات القصيره، بتمتص فين؟ في الطبقات السفلى بتاعت الميه. عشان ده بيبقى سؤال مهم جدا على فكره، في بما تفسر يعني. اللي هي طبعا هتلاقوها انهي جزئيه، اللي هي طبعا الجزئيه اجابته بتبقى الجزئيه دي، اللي هو عباره عن ايه؟ ان امتصاص الوان الضوء في مياه المحيط بيعتمد على طولها الموجي. بيقول لي حيث تمتص المياه الاطوال الموجيه الاطول اللي هي الالوان الدافئه زي الاحمر والبرتقالي والاصفر بسرعه اكبر من امتصاصها للاطوال الموجيه القصيره اللي هي الايه الالوان البارده زي الازرق والبنفسجي. السؤال ده سؤال مهم. بعد كده في المواضيع الجديدة هنتكلم على الإشعاع الشمسي والتوازن الطبيعي. حتى لو خدناه من هنا، اللي هو هنبدأ بالتمثيل الضوئي في البيئات المائية. اتهيألي احنا كنا اتكلمنا في دور الشمس في توزيع الكائنات البحرية، ده اتكلمنا فيه برضو الحصة اللي فاتت. ان مثلا عندنا الكائنات البحرية بصفة عامة، انا عشان يكون في عندي كائنات، ده مبدأ لازم نمشي عليه على طول. انا عشان يكون في عندي كائنات حية لازم يكون في نباتات، سواء نباتات بحرية او حتى نباتات على اليابس. وعشان يكون في نباتات لازم يكون في ضوء. طب ايه ايه فايدة الضوء؟ انه هيساعد النباتات في عملية ايه البناء الضوئي، اللي هي تحويل الطاقة الضوئية الى طاقة كيميائية مخزنة في النبات. فبالتالي المنطقة، اكيد المنطقة اللي بيكون فيها ضوء هي نفس المنطقة اللي هيكون فيها ايه كائنات حية كتير. فطبعا تأثير الإشعاع الشمسي في التوازن البيئي في البيئات المائية، طبعا هنتكلم في ايه؟ في دور الاشعاع الشمسي في توزيع الكائنات الحيه، تاثير الاشعاع الشمسي على درجات حراره الميه، تاثير الاشعاع الشمسي على التيارات المحيطيه، والتغيرات في شده الاشعاع الشمسي. دي النقط اللي ايه اللي المفروض هنتكلم فيها النهارده. هنبداهم بدور الاشعاع الشمسي في توزيع الكائنات الحيه. لما احنا فهمنا دلوقتي ان يكون عشان يكون في كائنات حيه موجوده في الميه لازم هتكون موجوده فين؟ في المنطقه اللي فيها الاشعاع الشمسي. فهنلاقي ان في عندنا طبقات السطحيه للميه، لان زي ما قال لنا قبل كده ان في اول 10 متر بيمتص 50% من الاشعاع الشمسي، معناها ان الطبقات السطحيه او الطبقات اللي فوق هي اللي موجود فيها اضاءه. فبالتالي الطبقات السطحيه في الميه بتتميز بايه؟ الاشعاع الشمسي بتاعها موجود بكميه كبيره. طب بالتالي يكثر فيها الكائنات الايه البحريه اللي بتعتمد على عمليه التمثيل الضوئي.
وهنا يقصد ايه بالكائنات اللي بتعمل عمليه التمثيل الضوئي؟ هو يقصد النباتات او او النباتات البحريه والطحالب والهائمات النباتيه، الفايتو بلانكتون. عشان نفهم كلمه فايتو بلانكتون، احنا في عندنا نوعين من البلانكتون، او بمعنى صح ايه هي البلانكتون؟ البلانكتون دي كائنات دقيقه جدا بتعيش على سطح الميه، والبلانكتون دي سبحان الله في منها نوعين. في منها نوع بيكون لونه اخضر، بيعمل عمليه البناء الضوئي، فبالتالي بيتصرف تصرف النباتات، فبنسميه ايه؟ الفيتوبلانكتون. طيب في نوع تاني برضو من البلانكتون بيتغذى على الايه؟ على البلانكتون اللي لونها اخضر، فبالتالي بنقوله عليه ايه؟ الزو بلانكتون، اللي هو بمعنى اصح كائن بيتغذى على النباتات. فبالتالي البلانكتون بصفه عامه بتتقسم الى بلانكتون نباتي يسمى الفيتوبلانكتون، في منه ايوه، في حاجه. طيب يبقى البلانكتون بصفه عامه بينقسم لايه؟ ان بيكون في منه نباتي ويسمى الفيتوبلانكتون، وطبعا في منه بياكل كائنات تانية او بياكل نباتات بنسميه الزوم بلانكتون. دول اللي هم بيبقوا عايشين على سطح الميه. طب في برضه نوع تاني من الميه الدافئه، الميه اللي موجوده عند خط الاستواء. الميه اللي موجوده عند خط الاستواء دي اصلا الاشعاع الشمسي بيكون بيتميز ان موجود فيها طول السنه، يعني طول السنه، لان طبعا معروف ان الشمس بتكون عموديه على خط الاستواء. آه بيقول لي هنا بتنمو الطحالب التكافليه. حد يعرف يعني ايه طحالب أو كلمه تكافلي، علاقه تكافليه؟ يا شباب اتاخدت تقريبا في الاعدادي. حد يعرف يعني ايه علاقه تكافليه؟ طبعا تمام. العلاقات قول كده. لا، بقول مش فاكرين. مش فاكرين. طبعا كان في طبعا في علاقه اسمها طفيليه، اللي هو كائن بيتطفل على الاخر. في العلاقه التكافليه، ايه العلاقه التكافليه؟ ان في اتنين من الكائنات، الاتنين بيستفيدوا من بعض، يعني واحد بيدي فايده للكائن والكائن التاني بيديله فايده، الاتنين بيعيشوا علاقه تكافليه، يعني الاتنين بيستفيدوا من بعض. فهنا في عندنا طحالب تكافليه بتحب تعيش فين؟ بتعيش داخل انسجه المرجان. طبعا بتزود الغذاء، بتزود طبعا ايه؟ بتزود المرجان ده بالغذاء، مما يعمل على ازدهار المرجان اللي هي الشعاب المرجانيه يعني الشعاب المرجانيه بيكون جواها طحالب تكافليه. دي علاقه نوع. دول بيكونوا عايشين فين؟ بيحبوا يكونوا موجودين في المياه الضحله. يعني ايه كلمه مياه ضحله؟ يعني مياه مش عميقه، الميه ما بتكونش عميقه، وموجود قرب خط الاستواء. طب لو حصل اي تغير في درجات الحراره، يعني مثلا لو جبنا الميه اللي عند خط الاستواء دي وعملنا فيها اي نوع من انواع تغير في درجات الحراره، طبيعي ان الشعاب المرجانيه دي هتموت. يعني لو حصل تغير في درجات الحراره بالنسبه للشعاب المرجانيه هتموت. النقطه اللي بعدها اللي هو تاثير الاشعاع الشمسي على درجات حراره المياه. وعلى فكره هم الثلاث مواضيع مرتبطين ببعض ونفس الشرح. اللي هو ايه؟ ان موجود طالما اصلا يعني درجات الحراره. طب اصلا لو سطح الميه متعرض مباشره لدرجات الحراره، فطبيعي ان سطح الميه يكون دافئ او تكون درجات الحراره بتاعته مرتفعه. فبيقول لي ان المناطق الاستوائيه برضو ان الاشعاع الشمسي فيها بيكون متوفر ودرجه حراره الميه دي دافيه. فايه اللي هيحصل؟ هيكون في انواع معينه من الايه؟ من الاسماك اللي بتحب درجات الحراره دي، زي البراكودا طبعا وسمكه التونه، بيحبوا بيحبوا درجات الحراره اللي هي بتكون ايه؟ دافيه. طيب في برضو عندي مناطق تانية على سطح الارض بتكون مناطق بارده، اللي هي المناطق الموجوده في القطبين، فالاشعاع الشمسي فيها ما بيبقاش متوفر، ما بيبقاش موجود على طول، فدرجه حراره الميه بتكون بارده. طب ايه السمك اللي بيحب يعيش في الجو ده؟ سمكه اسمها سمكه القد. سمكة القد دي اللي بتحب تعيش فين؟ في الأجواء الباردة أو المية الباردة. بعد كده التغيرات في شدة الإشعاع الشمسي. أولا هنتكلم على النقطة اللي أنا برضو اتكلمت فيها من شوية، لما جيت قلت إن الشعاب المرجانية بتحب تعيش فين؟ بتحب تعيش في المناطق اللي هي الاستوائية.
وقلت لكم لو حصل اي نوع من انواع التغير في درجات الحراره هيحصل ايه؟ هيحصل ان الشعاب المرجانيه هتموت. فهو هنا هيدينا منطقتين، هيقول لي المنطقه البارده او المناطق القطبيه. طبعا المناطق القطبيه الاشعاع الشمسي فيها او الشمس بصفه عامه في المناطق القطبيه سواء الشماليه او الجنوبيه الشعاع الشمسي بيكون قليل. وطبعا وحتى في فصل الشتاء تقريبا الشمس ما بتطلعش. طيب طالما ما فيش شمس هل نتخيل ان هيكون في عمليه بناء ضوئي؟ لا طبعا. طبعا هتقل عمليه البناء الضوئي. لان ليه؟ لايه؟ لقله كميه الضوء اللي موجوده. طب لما تقل عمليه البناء الضوئي بمعناها ان النباتات مش هتعمل ايه؟ غذاء. فاكيد طبعا ده هيؤثر على اعداد الكائنات الحيه. يعني دايما عندنا كده، في شمس، في نباتات، في كائنات حيه كتير. مفيش شمس، مفيش نباتات، مفيش كائنات حيه كتير. طب ده بيعمل ايه في الاخر؟ بيخفض اعداد الكائنات الحيه، او بيعمل عدم ازدهار للكائنات الحيه اللي هي اصلا بتعتمد، اللي هي اكلات العشب يعني، اللي هي بتعتمد على الاعشاب او النباتات في غذائها. فكده بيأثر على ايه؟ على السلسله البحريه. طب اشمعنى الشمس هي اللي ممكن تعمل الكلام ده كله؟ الناس اللي كانت معايا من اول السنه كنت انا شرحت قصه اللي هي السلسله الغذائيه. قلت ان السلسله الغذائيه احنا دايما بنمثلها بهرم، بشكل هرم. الهرم دي ليه قاعده وليه طبعا القمه بتاعته. ادي القمه بتاعت الهرم، دي قمه الهرم. قاعده الهرم الغذائي، وده اللي هينطبق على سواء ان احنا بنتكلم في البيئات اللي هي اليابسه او البيئات البحر، اي نوع من انواع البيئات اللي خلقها ربنا. المبدأ اللي احنا بنقوله ده بينطبق عليه. ان دايما قاعده الهرم الغذائي بتكون ايه؟ دايما نباتات. طيب النباتات دي طبعا بنقول نباتات واشجار وشجيرات واعشاب لو موجودين احنا في اليابسه. طب لو موجودين في الميه بنبدا نقول طحالب والفيتوبلانكتون، وبنتكلم في مثلا في الشعاب المرجانيه. ثم بعد ذلك بعد في السلسله الغذائيه بيجي بقى مين اللي بياكل نبات؟ مثلا نقول مثلا ايه، في سمك صغير بياكل نبات، في سمك كبير بياكل اسماك صغيره، في مثلا عارف الحوت او القرش بياكل الاسماك اللي تحت كده، بيجي الحوت بياكل مثلا جميع الاسماك. ده اسمه تدرج السلسله الغذائيه. طب مين دايما اللي على قمه الهرم؟ هو الانسان. الانسان اللي بياكل جميع الايه؟ الكائنات الحيه. بس اللي يهمنا منه ان دايما اللي موجود في قاعده الهرم الغذائي هو النباتات. طب عشان النباتات دي تعيش وتكون موجوده في قاعده الهرم محتاجه ايه؟ محتاجه ميه عشان تشرب، محتاجه عناصر غذائيه، محتاجه شعاع شمسي. يبقى محتاج ميه وعناصر عشان النبات يتغذى. طب محتاجه شعاع شمسي عشان ايه؟ عشان النبات يبدا يعمل عمليه البناء الضوئي، اللي هو تحويل الطاقه الضوئيه الى طاقه كيميائيه مخزنه في النبات، بتبدا تتغذى عليها معظم الكائنات الحيه اللي بعد كده. فطبعا لو ما فيش حاجه من دول، يعني لو الميه مش موجوده بالنسبه للنبات، او بالنسبه للشعاع الشمسي مش متوافر بالنسبه للنبات، فالنبات مش هيقدر يعمل عمليه البناء الضوئي. فبالتالي كل السلسله الغذائيه اللي فوق دي هتتاثر بتاثر النبات. فدايما هتلاقونا اما بنيجي نتكلم في العلاقات الغذائيه من اول السنه بنقول دايما النقطه الصغيره دي، يؤثر او تتاثر السلسله الغذائيه، تتاثر السلسله الغذائيه. ليه؟ لان كل المواضيع اللي احنا بنتكلم فيها اصلا هي عباره عن الميه او والنباتات او الضوء والحراره. كل دول اصلا هي دي المكونات اللازمه لنمو النباتات. طيب في نقطه تانية هنتكلم فيها، ظاهره اسمها ظاهره الاحترار العالمي. طبعا اللي هو التغيرات المناخيه اللي احنا بنشوفها دلوقتي، ان احنا بدأنا نشوف درجات حرارة مش طبيعية. طبعا نتيجة ايه؟ ارتفاع درجات الحرارة العامة على سطح الارض. ان احنا بدأنا نشوف في الصيف درجات الحرارة ممكن تصل للخمسينات والستينات وحاجات كده غريبة. الصيف بدأ يجي بدري. طيب دي بتؤدي الى ايه؟ ظاهرة الاحترار العالمي دي بتؤدي الى ارتفاع حرارة المية، بتخلي درجة حرارة المية بتكون مرتفعة زيادة عن اللازم. طيب مين اللي لو درجة حرارة المية اتغيرت يتأثر؟ كنا اتكلمنا على الشعاب المرجانية. الشعاب المرجانية قلنا بتحب تعيش في المية الدافية، ونلاحظ ان المية الدافية
مش زي الميه السخنه. يعني الدافيه دي، يعني احنا كبشر لما بنحط ايدينا او مثلا لما الميه بتكون دافيه يعني مناسبه، هي مش سخنه ومش ساقعه وبقدر احط ايدي فيها وامسكها عادي. طب الميه لما بتكون سخنه، لا، هنا الموضوع بيختلف. فاحنا هنا عرفنا ان الشعاب المرجانيه لما بيحصل لها اي نوع من انواع التغيرات في درجه الحراره، بيحصل ان الشعاب المرجانيه بيؤدي الى ايه؟ بيؤدي الى موتها، بتموت الشعاب المرجانيه. فطبعا ده بيأثر على الشعاب المرجانيه طبعا بصوره كبيره. الموضوع الاخير في الدرس ده اللي هو درجات الحراره دي، اللي هو تأثير الشعاع الشمسي على التيارات المحيطيه. يعني ايه؟ برضو كنا عرفنا من اول السنه ان في حاجه اسمها تيارات، سواء تيارات هواء او تيارات ميه. بيجوا نتيجه ايه؟ بيجوا نتيجه ان في وجود حاجه سخنه وحاجه ساقعه. يعني بيكون مثلا عندي حاجه سخنه وحاجه ساقعه، وهشرحها تاني للناس اللي موجوده معانا دلوقتي. كنت انا دايما بدي مثال افهمكم موضوع التيارات المياه دي. هنفترض ان دي عندنا، كنت بقول كده انا عايز اغلي شويه ميه، وادي حله او طبق موجود فين؟ على النار. وطبعا في هنا ايه؟ ادي الميه بتاعتي. وممكن التجربه دي تعملوها بنفسكم، او ممكن تشوفوها اي حد بيجرب يجيب براد شاي او يجيب حله يحطها على النار، او يجيب اي حاجه على النار ويجرب. اول ما بيبدا يسخن هيبدا يلاقي ان هيبدا يحصل ايه؟ طبعا الحراره ملاصقه فين؟ لقاع الحله في الجزء اللي تحت. فانهي جزء هيسخن بسرعه الاول؟ الجزء اللي تحت. فهنبدا نلاقي فقاقيع ميه بتبدا تطلع من تحت. الفقاقيع دي فقاقيع ساخنه. شويه نبدا نلاقي الفقاعات دي رايحه فين؟ طالعه لفوق. عشان احنا عارفين ان السخن اقل كثافه. طيب الميه لسه ساقعه، تيجي بقى الايه؟ الميه الساقعه يحصل لها ايه؟ لما طبعا الفقاقيع الساخنه تطلع لفوق، تبدا تنزل الايه؟ الحاجات البارده تبدا تنزل. يعني السخن يطلع لفوق والبارد ينزل لتحت، لان السخن اقل كثافه والبارد اعلى كثافه. فطبعا يبدا طبعا طلوع ونزول وطلوع ونزول، ده بيعمل حاجه اسمها التيارات، يعني حاجه متحركه. ده بيحصل برضو في المحيطات. بالنسبه للمحيطات بيكون عندي ايه؟ بيقول لي خد بالك ان تيار الخليج ده، عندنا تيار اسمه تيار الخليج، بيكون بيجي من الميه الدافيه. بيجي من الميه الدافيه، بيطلع تيار الخليج ده في شمال المحيط الاطلسي كده، ويبدا يطلع يروح فين؟ يطلع لفوق، زي نفس قصه الحله بالظبط. وطبعا كده كده لما تنزل التيارات البارده لتحت، طبعا هتتحول هي كمان لتيارات دافئه، لان هي تنزل في المنطقه الدافئه يعني. فده بيقول لي ان هو بينقل التيار ده. بينقل ايه معاه؟ بينقل معاه مواد غذائيه، بينقل معاه مثلا عناصر. يبقى هنقوله ان تيار الخليج ده احد التيارات المحيطيه، بيحمل المياه الدافئه اللي تتميز بقله كثافتها من خط الاستواء لشمال المحيط الاطلسي. بيعمل ايه؟ بيؤدي لاعتدال المناخ في مناطق مثل اوروبا الغربيه، وبيخلي فيها ايه؟ يعني بيخلي فيها تنوع في الحياه البحريه. تمام الكلام ده ولا حد ليه سؤال؟ تمام يا مستر. تمام. طيب نروح بقى نراجع شوية، وبعد كده ندخل على نختم الحصة بإن احنا نقعد نحل أسئلة مع بعض. طيب آخر مرة كنا راجعنا، كنا اتكلمنا على دورة الماء في الطبيعة، واتكلمنا على التركيب الكيميائي، والشباب اللي فاكر احنا كنا اتكلمنا على التركيب الكيميائي للمية. اتكلمنا على طبيعة الروابط في جزيء الماء. اعتقد كنا وقفنا هنا. طيب كنا قلنا بصفة عامة ان جزيء المية، في فرق ما بين كلمة جزيء وجزيئات. جزيء ده حاجة واحدة بس. جزيء المية بيتكون من ذرتين هيدروجين إلى واحدة أكسجين، وبيرتبطوا مع بعض برابطة تساهمية. طيب
بالنسبه للكتله، كتله جزيء الاكسجين، الكتله المئويه للاكسجين كانت اعلى، اللي هي 88.89%، اعلى بالنسبه للهيدروجين. اما بالنسبه للحجم، طبعا ده انا عندي 2 هيدروجين، يبقى حجمهم هيبقى اكبر من الاكسجين. بعد كده الرابطه. دايما عندنا الجزيء او ذره الاكسجين، الرابطه التساهميه لما بترتبط برابطه تساهميه مع ذرات الهيدروجين، يعني بيكون في 2 الكترون حر موجود فين؟ موجودين فوق الاكسجين، بيكونوا موجودين فوق الاكسجين. ال2 الكترون الحر ده هو السبب اصلا في موضوع الرابطه الهيدروجينيه اللي بتحصل، او حتى سبب في القطبيه او السالبيه الكهربيه العاليه بتاعه الايه؟ الاكسجين. الخواص الكيميائيه للميه. اول حاجه نتكلم على قطبيه الميه. قطبيه الميه اللي هو ايه السبب في ان درجه غليان الميه عاليه؟ يعني ليه الميه درجه عشان نغلي ميه انا محتاج 100 درجه مئويه. اولا السبب ان السالبيه الكهربائيه للميه عاليه. طب يعني ايه؟ دايما قلت ان جزيء الاكسجين او ذره الاكسجين قصدي بيكون حواليها ايه؟ دايما فوقيها ايه؟ اتنين ايه؟ 2 الكترون سالب اهم، او شحنتين سالبتين اهم. بتبدا ترتبط دول مع ذرات الهيدروجين الثانيه اللي موجوده في جزيء الميه، جزيئات الميه الثانيه. يعني بيكون عندي ادي H2O اهو، هنقول ان هنا H وهنا H، وادي الاكسجين. هيكون عندي برضو هنا اكسجين اهو، وادي هيدروجين. يبدا ايه يحصل؟ يحصل ان الاكسجين ده فيه طبعا، فيه قلنا فيه شحنتين سالبتين موجودين في ذره الاكسجين، تبدا ترتبط مع الهيدروجين ده، ودي تبدا ترتبط مع الهيدروجين ده، ويبدا يرتبطوا مع بعض. الروابط دي بتسمى بالايه؟ بالرابطه الهيدروجينيه. وهي دي اللي مخليه ايه؟ متخليه ان الميه تقدر تدوب محاليل كتير مختلفه كتير، وان الميه برضو درجه غليانها بتكون عاليه. درجه غليان الميه بتكون مرتفعه 100 درجه مئويه طبعا في حاله الماء النقي. ومعلومه تانية، ان الرابطه التساهميه اقوى اصلا من الرابطه الهيدروجينيه. دي كمعلومه. المعلومه دي كانت في الاعدادي بس مش موجود، يعني ما اتكتبتش عندكم. بعد كده مثلا التحلل المائي او التميز، اللي هو ايه؟ عباره عن ايه؟ بيقول لي اولا في جزيئات الميه، يعني في جزء منها بسيط بيكون على هيئه ايه؟ بيكون على هيئه ايونات هيدروجين موجبه وايونات هيدروكسيد سالبه، يعني فيها OH سالب وفيها H موجب. آه، عمليه التميؤ دي اللي هي ان احنا هنحاوط او نعمل احاطه يعني للايونات بجزيئات الميه، بس مش هنكسر الروابط. زي مثلا ايه؟ ملح الطعام. بيقول لي مثلا ملح الطعام اللي هو ال NaCl، لما هنضيف مثلا بعض الاملاح للميه هنشوف برضو 3 امثله. لما نضيف ملح الطعام للميه ال NaCl، بيقول لي خد بالك ان هنا ايونات الصوديوم موجبه، ايونات الكلور بتكون سالبه. هيقول لي ان التركيز بتاعت ايونات الهيدروجين هيتساوى مع تركيز ايونات الهيدروكسيد. الاثنين بيكونوا متساويين قد بعض. في الحالة دي لما يكونوا قد بعض بنقول ان المحلول بيكون متعادل. طيب لو زاد تركيز مثلا ال OH سالب، او لو زاد تركيز ايون الهيدروكسيد، بيتحول المحلول الى قاعدي. طب ايه المثال بتاعنا؟ اللي هو بيكربونات الصوديوم. ونلاحظ ان في فرق بسيط في حاجه، دي اسمها بايكربونات الصوديوم. انا في عندي حاجه تانية اسمها على فكره كربونات الكالسيوم، وفي كربونات صوديوم وهكذا. فناخد زي بالنا كابتن من الكريم. الناس دي اسمها بايكربونات ولا كربونات. حد كان عايز يقول حاجه؟ تمام. فقلنا في الحاله دي كنت كتبت لكم برضو
ان لو كنت كتبت لكم 3 حالات قبل كده، لو الاتش موجب يساوي الاو اتش سالب ده متعادل، لو الاو اتش سالب اكبر من الاتش موجب ده قاعدي، لو الاتش موجب اكبر من الاو اتش سالب ده حامضي. انا كنت اديتكم ال3 حالات. طب ال3 امثله في المتعادل اللي هو الاتش موجب بيساوي الاو اتش سالب كان الان اس ال ملح الطعام. في حاله ان الاو اتش سالب اكبر من الاتش موجب عشان يكون المحلول قاعدي، كنا قلنا ان هو بيكربونات الصوديوم ال Na ال NaHCO3. الحاله الثالثه اللي هيكون فيها الاتش موجب اكبر من الاو اتش سالب هو كان كلوريد الامونيوم اللي هو ال NH4Cl. دي كانت ال3 حالات. اتمنى تكونوا مسجلينهم. احنا امتحنا قبل كده وجبت النقط دي، يعني عدت عليها كذا مره في الامتحان. بعد كده التوازن الحمضي القاعدي هو نفس الفكره، ان هو تركيز ايونات الهيدروجين المسؤول عن الحامضيه، وبيقول لي ان تركيز ايونات الهيدروكسيد هي المسؤول عن القاعديه. فبالتالي احنا اكتشفنا ان المحلول ممكن يكون حاجه من ال3. يا اما المحلول هيكون متعادل، ده طبعا ده مقياس ايه؟ الرقم الهيدروجيني، او زي ما بعض الكتب بتقول الاس الهيدروجيني. في الاول وفي الاخر هو عباره عن ايه؟ هو عباره عن البي اتش او البي اتش فاليو، او حاجه اسمها الرقم الهيدروجيني اللي هو ايه هو الرقم الهيدروجيني ده؟ ده الرقم اللي بنعبر بيه عن المحلول. يعني لو الرقم ده بيساوي 7 هنلاقي ان المحلول ده يعني 7 هو ده المتعادل، اللي زي قلنا زي ملح الطعام. ده محلول متعادل بمعنى ان تركيز الاتش موجب بيتساوى مع تركيز الاو اتش سالب. طب لو الرقم هذا الشكل دخلوا على دول بد. طب لو الرقم ده اكبر من 7 فمعناها ان انا متجه ناحيه القاعديه، معناها ان هيبدا يزيد معايا ايه؟ يعني كده بنقول ان بيزداد تركيز الاو اتش السالب بدرجاته بقى لغايه اما نوصل لغايه 14. هو طبعا البي اتش ده بيبدا من الصفر لغايه 14. عندنا النص هو ال7. النص بيكون التعادل، يعني ان الاو اتش سالب بيتساوى مع الاتش موجب. لو اكبر من 7 معناها ان هنا بتبدا تزداد القاعديه او القلويه بتاعت المحلول. طيب لو الرقم بدا يقل عن 7 انا في اتجاه ان انا ايه؟ للحامضيه، ان المحلول يكون حامضي، او بمعنى اصح ان تركيز ايونات الهيدروجين الموجبه بيكون اكبر. نفس المعنى. يعني لما اقول يزداد تركيز ايونات الهيدروجين معناها ان انا بتكلم في ايه؟ في محلول قاعدي. يعني مش لازم اقول كلمه محلول قاعدي، يعبر عنها زياده تركيز ايون الهيدروجين الموجب. طيب بعد كده كنا اخذنا امثله لل للبي اتش لحاجات في الطبيعه يعني، ورقم الايه الرقم الهيدروجيني بتاعها. فمبدئيا بدانا بمياه البحار. قلنا ان مياه البحار ان البي اتش بتاعتها من 7.5 الى 8.4 بمعنى هي في كلتا الحالات قاعديه، بس في قاعديه بسيطه اللي هي 7.5 لغايه ما بتزود القاعديه بتاعتها لغايه 8.4. طب ليه الارقام مختلفه؟ يعني ايه من 7.5 ليه 8.4؟ ليه مش رقم واحد؟ بيقول لي ما هو ده بيتوقف على المنطقه الجغرافيه. يعني ما هو البحر ده، ما انا عندي في بحر مثلا الاحمر. البحر الاحمر ده يقع فين؟ مثلا في منتصف القطريه، في مناطق شديده الحراره بيزداد فيها اشعه الشمس. اما مثلا في بحر زي بحر البلطيق او في بحار بتكون موجوده في الشمال بتكون درجات الحراره مختلفه. الطبيعه المنطقه الجغرافيه نفسها مختلفه. طيب الميه العذبه اللي هي الانهار والبحيرات هنلاحظ ان هي من 6.5 الى 8.5. يعني ممكن تكون حامضيه، ممكن تكون متعادله، ممكن تكون ايه؟ قاعديه. دي الميه العذبه. طب ما هو ليه؟ لان الانهار برضو نفس القصه، ان هي بتكون بتجري في مناطق مختلفه، بتتعامل مع انواع مختلفه من البيئات او الصخور. فهي ال الانهار ممكن تكون حامضيه، ادي 6.5،
وممكن تكون قاعديه اللي هو 8 ونص، واكيد ما بينهم في 7، فممكن برضو تكون متعادله عادي جدا. بعد كده الماء المقطر، اللي هو طبعا الميه المقطره دي اصلا بتكون البي اتش بتاعتها او الرقم الهيدروجيني بتاعها 7. طبعا هو ده المتعادل بتاعنا. الميه المقطر هو المتعادل. طيب الميه الجوفيه، الميه الجوفيه مش هنقدر نحدد لها قيمه رقم هيدروجيني. طب ليه؟ لان الميه الجوفيه هي معروف ان هي الميه اللي فين، اللي موجوده اسفل سطح الارض، اللي هي بتبقى موجوده في باطن الارض. طب ما هو باطن الارض فيه صخور، والصخور دي تركيباتها الكيميائيه مختلفه. فممكن تكون صخور غنيه مثلا بمواد تخلي الميه دي قاعديه، وممكن صخور تانية تكون غنيه بعناصر او مركبات مثلا تخلي الميه قاعديه. يعني ممكن تكون صخور فيها كربونات كالسيوم زي الحجر الجيري، او صخور يكون فيها كربونات مغنيسيوم. بمعنى اصح ان المياه الجوفيه ملهاش بي اتش معين، بل بيعتمد على ايه؟ على التركيب الصخري في المنطقه اللي هي موجوده فيها. طيب بالنسبه للسحب، السحب زيها بالظبط زي الامطار، زيها بالظبط زي الغيوم. يعني الامطار تعامل معامله السحب، بتكون حامضيه. قيمه البي اتش بتاعتها من 4.5 ل 5. طبعا طب ده ماشي جنات. هو في فرق بين السحب والغيوم؟ السحب يعني اعتقد يعني وجهة نظر في اللغة العربية ان الغيوم دي بتيجي اللي هي بتكون موجودة في حالة في فصل الشتاء. اما السحب دي اللي هي موجودة بصفة عامة طول السنة، اللي هو السحاب يعني. تمام. اما الغيوم يعني احنا حتى لما بنيجي في فصل الشتاء ونبدأ نبص على السماء وهتبقى قبل ما تبدأ تمطر بشوية، مش بنبدأ نقول السماء مغيمة؟ يعني بدأت اه. ان اللون الابيض بدأ يتحول للون ايه؟ رصاصي غامق. صح؟ ايوه. اه. كان في حاجة يا محمد او اسلام؟ طيب فقلنا ان السحب بتعامل، لان انا لما جبت سؤال في الامتحان اللي انا عملته وسالت عن الامطار، هو طبيعي كده ان السحب دي او الغيوم دي هتتحول لايه بعد كده؟ ما هو في دوره الماء في الطبيعه قلنا ان هي اصلا بتتحول لامطار. يبقى المطر بيتعامل معامله السحب، يبقى الرقم الهيدروجيني بتاعه تكون ايه؟ حامضيه. يبقى البي اتش بتاعتها من 4.5 ل 5. لان ليه؟ لوجود ثاني اكسيد الكربون. ثاني اكسيد الكربون موجود في الجو. ثاني اكسيد الكربون موجود في الجو، وفي غازات احماض اخرى موجوده في الجو. فبالتالي بيخلي ايه؟ بيخلي السحب بتكون او الامطار معظمها حامضي. طب ده ممكن يأثر على ايه؟ في سؤال مثلا اما نيجي نربط المعلومات ببعض في بدايه المنهج، اول ما اتكلمنا على دوره المياه في الطبيعه قلنا ان ممكن الميه الجوفيه او ان الامطار تنزل على المياه الجوفيه تعمل تحلل للصخور الرسوبيه، وخاصه الحجر الجيري. هي دي بالظبط، هي دي بسبب ايه؟ الحامضيه. ان بينزل المطر اصلا حامضي، وعندنا الحجر الجيري بيكون ضعيف تماما، يعني بيدوب تماما تحت تأثير الايه؟ الامطار او المياه الحامضيه. ما بيستحملش اصلا الحامضيه اللي موجوده في الميه، فبيبدأ الحجر الجيري بيدوب. عشان كده في دورة الماء في الطبيعه قلنا ان بيحصل تحلل للحجر الجيري او في الصخر الرسوبي، وخاصه الحجر الجيري تحت تأثير ايه؟ الامطار الحمضيه. بعد كده لا اعتقد يبقى الافضل نقف عند الجزئيه دي، والمره الجايه ان شاء الله نبدا هنتكلم في ايه، هنشرح في ايه المره الجايه، عشان بس تبقوا انتوا اللي فاكرين. ساعات انا بنسى يعني. احنا هنحل دلوقتي على الدرس اللي خدناه الحصه اللي فاتت والنهارده يعني. هو كده اه خلصنا قد ايه؟ ال... احنا يعني في المراجعه، بالنسبه للمراجعه الخصائص الفيزيائيه للميه، بالنسبه لينا احنا خلصنا الحراره خلاص. فاضل لنا بس آه، انا إيه اللي جابني هنا؟
فاضل لنا بس الضغط وحاجات بسيطه يعني ان شاء الله ما تقلقش. طب تعالى واحنا نخلص كده نخلص الواحدة التانية وعيطنا ايه نخلص الواحدة الأولى. عيطنا نخلص يعني؟ الواحدة الأولى ولا التانية؟ هقول لكم دلوقتي ثواني، هجيبها لكم بس من توزيعات المنهج. طب طيب هو كده امتحان السهرة هنكون كام؟ خلصنا الفصل الثاني كله تمام ان شاء الله يعني. على الغلاف الجوي هيبقى فاضل التربه، وطبعا احنا بس ماشيين عشان المنهج اللي هو احنا ماشيين على حسب الشهور يعني. تمام. يعني امتحان الشهر اللي هو اللي جاي ده خلاص هيبقى امتحان على الغلاف الجوي بس؟ ما هو الغلاف الجوي مش بسيط، هيبقى الغلاف الجوي طبعا، واكيد هحط فيه مراجعه من النظام البيئي المائي. تمام. يعني أول درس يعني أول فصلين. اه ان شاء تمام. الله يعني. نرجع، احنا كنا فين؟ اخدنا كل ده، اخدناه خلاص. عايزين نحل شويه اسئله مع بعض. لا انا عديت كده. ايه ده؟ سايبيني شغال في كتاب المدرسه اهو. مش ده طبعا. هنبدا ان شاء الله، هنبدا نشتغل بقى ان يكون عندنا فيه واجب، والكتاب انا هبعته لكم برضو عشان يكون في عندنا واجبات. يعني احنا هنبدا نحل مع بعض كل حصه، هنشتغل على كده بحيث ان انا ابدا اعرفكم بس على نظام الاسئله، والاسئله بتيجي ازاي. طبعا الحمد لله احنا عرفناها يعني. هنا تاثير الحراره على البيئه البحريه، الحراره النوويه وكله. الدرس اللي بعده، كل دي اسئله ان شاء الله يعني ايه ان احنا عايزين نراجع فيها. أنا نسيت انا حطيت الاسئله فين. ثواني بس. ايوه هنا بعد الدرس ده. هو الكتاب اصلا خلاص يعني، ان شاء الله نكون نخلص بدري ونراجع تمام. عايزين نبدا بقى ايه مع بعض كده. تمام. يعني نبدا نحل كده ونشوف مع بعض الدنيا ماشيه ازاي. آه نتعود حتى على شكل الاسئله الجديده. يعني انا حطيت لكم الحمد لله معظم اشكال الاسئله في الامتحان اللي انا ايه كنت حاطه لكم. فنبدا نشوف مع بعض كده. يلا. اللي يعرف يجاوب يعني يستأذن عادي جدا ونبدأ نجاوب. يمكن تحويل طاقة الإشعاع الشمسي، ماشي يا إسلام؟ جميع مصر. مظبوط. ممكن نحول طاقة الإشعاع الشمسي لطاقة كهربائية وحرارية وطاقة كيميائية، صح. طيب، تاني سؤال، أي مناطق الطيف الكهرومغناطيسي الآتية موجاتها ذات أطوال موجية أقصر؟ طيب نحل ده. الضوء حد المائي. عارف؟ الضوء المائي. الضوء الضوء المائي. طيب، نجيب الكتاب بتاعنا. كويس ان انا هعرض الكتابين عشان انا عايز حاجه من هنا وحاجه من هنا. اولا هو بيقول لي ايه؟ انا عايز طول موجي ايه؟ الطول الموجي الاقصر. طيب هنرجع طبعا، انتوا بتحلوا تبداوا تعملوا ايه؟ تعملوا الكلام ده. هترجع للرسمه اللي فيها ايه بتاعه الضوء كلها. ده التلوث. الغلاف الجوي لسه. خد بالك ده كل ده لسه الفصل الاول يعني. هنا بس اهو. اولا هو السؤال بيقول ايه؟ بيقول اي مناطق الطيف الكهرومغناطيسي الاتيه موجاتها ذات الاطوال الموجيه الاقصر. احنا اتفقنا ان الطول الموجي القصير، ان الطول الموجي بيزيد منين؟ من الشمال لليمين، صح ايوه. كده؟ يبقى كده ال مثلا
الاكس راي او اكس راي واليو في، هو هنا عاملها بالانجليزي، او الاشعه الفوق بنفسجيه والكلام ده كله. المفروض الاطوال الموجيه القصيره، هو ما بيتكلمش على الطفل المرئي، ده الطفل المرئي في النص اصلا اهو، شايفين؟ فاحنا بنتكلم هل هو هيجيب من دول ولا لا. يعني مثلا نيجي نشوف في الاجابات، بيقول عندي اول حاجه موجات الراديو. هل موجات الراديو انا عايز اعرف بس الرسمه مش دي اللي انا كنت عايزها، هو ليه عاملها لنا هنا كده؟ طيب، موجات الراديو عشان تبقوا عارفين هي دي لونج راديو ويف اهي، دي موجات الراديو، دي موجات الراديو. هل دي اقصر طول موجي؟ لا، دي أطول. جميل، يبقى اصلا اول حاجه عندي ما ينفعش اقول موجات راديو. طيب الضوء المرئي، ينفع اقول على الضوء المرئي هو اقصر طول موجي؟ لا. ده الضوء المرئي. جميل، يبقى ما ينفعش اقول ضوء مرئي دلوقتي، ما انا بشوف بس بقيه الاختيارات عندي. طب بعد كده قال لي الاشعه السينيه واشعه جاما، الاشعه السينيه واشعه جاما. الاشعه السينيه اللي هي الاكس راي، واشعه جاما اللي هي اهي جاما راي اللي هي دي. يبقى ايه اقل واحده؟ أشعة جاما. مظبوط، صح. يبقى ادي الاجابه جبناها من اشعه جاما. طيب تمام. طب السؤال اللي بعديه بيقول اي من الاشكال التاليه يمثل بشكل صحيح مدى الاطوال الموجيه للطفل المرئي؟ ألف. لا، جيم جيم مم، جيم. مظبوط. طب ممكن تشرح لنا ليه جيم؟ هو اه يا أولا اسلام، ثواني يا اسلام. اه هي كانت أولا من 402 ل 702، وبتبدأ تمام، من نانومتر الشمال نانومتر. من الشمال بالألوان الباردة، وبتنتهي بالألوان الدافئة. طيب جميل، صح، اجابه جميله. طيب يا اسلام كان لك استفسار ايه؟ يعني مفيش هو ده. طيب هو مبدئيا وانا بحل عشان ما نغلطش طبعا، وانتوا طبعا الحمد لله ماشيين صح. اول حاجه ان الاجابه الف وب بتبدا من 200 نانومتر وبتنتهي ل 500 نانومتر، وطبعا الكلام ده غلط، ده مش الطفل المرئي خالص. الطفل المرئي عندي بيبدا من 400 ل 700. فجيت لقيت جيم ودال بيبداوا من 400 و700. بس اللي انا اعرفه على حسب نفس رسمه الكتاب، يعني بص كل الكلام ده نفسه في الكتاب، ان الطفل المرئي نفسه ان الالوان الحمراء او الالوان الساخنه هي الاعلى في الطول الموجي، يعني رقمها هو الاعلى، فبالتالي ما ينفعش دال، فلازم تكون هي جيم. والاجابه فعلا انتوا صح، الاجابه هي جيم. طيب السؤال اللي بعديه بيقول ان الشكل المقابل ده يمثل 4 مناطق من الطيف الكهرومغناطيسي، اي مما ياتي يمثل منطقتي الطيف A و B على الترتيب؟ اظن ده. طب ما نتاكد. ها، حد ليه اجابه؟ طيب مبدئيا هو قال لي ايه؟ جايب هنا ضوء مرئي واشعه فوق بنفسجيه، صح؟ احفظوهم عشان احنا هننقل على الكتاب الثاني. جايب عندي ضوء مرئي واشعه فوق بنفسجيه. لما انقل للكتاب ده، انا هقول لكم طبعا عشان الضوء المرئي فين. ده الضوء المرئي، تمام، ودي الايه، الاشعه فوق البنفسجيه، الالترافيولت، تمام. هو عايز ايه اللي قبل وايه اللي بعد؟ ها، يعني عايز دي وعايز دي، صح؟ اه. طيب نبدأ نشوف هو عايز. طبعا انا ممكن اجيب لكم ثواني، اعمل لكم حاجة تانية عشان انا عارف ان كنتوا آه هو مش كان الكلام ده عربي عندنا قبل كده، اه. ولا هي كانت كده الرسمة كانت كده على طول؟ بس كان في الامتحان عربي. مش بقى الأشعة تحت الحمراء والأشعة السينية؟
هو الاشعه، طيب على العموم هي الاي ار دي الاشعه السينيه، والاكس راي الاكس راي قصدي الاشعه السينيه، ومعروف ان الثانيه هي الاشعه تحت الحمراء. تمام. كده كده هي موجوده في كتاب الامتحان يعني الحمد لله. طيب انهي بقى اجابه من دول؟ هل هي تكون جيم ولا دال؟ دال. مظبوط، عشان هو عاكس كده، حاطط البنفسجيه، هي اصلا الاشعه فوق البنفسجيه المفروض بتبقى في الناحيه اليمين، والضوء المرئي بتبقى في الناحيه الثانيه، بس هو عاكسهم. فهي فعلا ان في الاول هي الاشعه تحت الحمراء ثم الاشعه السينيه. طيب بيقول عندما ينتقل الاشعاع الشمسي من يا الفضاء الى مستر الغلاف. مش مستر، ايوه. أو مش المفروض أعملهم في الجدول ده بالترتيب؟ لا ما هو لا ثواني، هو فعلا الترتيب، بس لاحظوا بقى، انا ممكن انا كوضع للامتحان ممكن اعمل ايه. انا كنت عايز افتح كتاب الامتحان تاني، ثواني، اعمل نسختين بس، ما ينفعش. طب ثواني كده. على العموم خلينا مع بعض. شايفين الرسمه اللي قدامكم دي؟ أيوة. انا في الامتحان هي ماشيه لكم بالترتيب، يعني موجود ان اشعه جاما دي، وهنا طبعا الراديو. وطبعا انا ممكن اعمل ايه؟ ممكن اقلبها لكم في الامتحان، يعني اخلي كده ان الجاما هنا والراديو تبقى هنا. تمام، ما فيهاش اي مشكله. فالفكره ان الطالب عارف ان بدايه الطول الموجي القصير بيبدا من عند الجاما، والطول الموجي بيزيد ناحيه الراديو. تمام. انا بقى حطيت لك الجاما على اليمين او على الشمال، دي بقى النقط اللي انتوا المفروض بتركزوا فيها في الامتحان. زي الرسمه اللي تحت، الرسمه اللي تحت موجوده ازاي اهي، مش كده؟ اه. هل هيختلف معاكم يا شباب لو انا رسمتها بالشكل ده مثلا؟ بصوا كده، لو رسمتها كده ورحت عامل ان هنا ال 700 اهو، بس لا، ورحت بس أنا إزاي عامل أعرف إن أنا هحفظ؟ ورحت عامل هنا 400، وقلت لكم هنا اللون الاحمر وهنا اللون الازرق، فيها مشكله؟ اه. بس الجدول التاني مش هنعرف إن فيه، مش هنعرف الأهداف اللي هي معكوسة. ثواني بس خليكم معايا. الرسمه اللي انا عملتها لكم دلوقتي كروكي كده بايدي، انا اللون الاحمر طول الموجي كام؟ 700. 700. طيب هنا اللون الاحمر طول الموجي كام؟ 700. 700. طيب اللون الازرق اللي انا عامله طول الموجي كام؟ 400. 400. طيب في الرسمه اصلا كام؟ 400 400. برضه. يبقى هل انا عملت اي اختلاف؟ لا. انا مجرد ان انا عملت ايه؟ قلبت، صح؟ اه. دي لعبه بتتم في امتحانات الثانويه يا جماعه، بيعملها كده. هو الطالب متعود على حاجه، انتوا لسه عشان لسه طالعين طازه بقى من الاعدادي، فمتعودين على الصراحه زي ما بيقولوا كده. احنا لا، في امتحانات الثانويه بنعتمد على تشغيل الدماغ. يعني مثلا ايه؟ هو الطالب جاي كده حافظ وخلاص شكل الرسمه، ولا فاهم الرسمه؟ فطبيعي ان انا لو قلبتها له من اليمين للشمال هو فاهم. يعني لو انا قلبت اشعه جاما واشعه الراديو من اليمين للشمال، لا الطالب فاهم ان جاما هي اقل الاشعه في الطول الموجي، وان الراديو هي اعلى الاشعه في الطول الموجي. فسواء انا حطيتها له يمين او شمال مش فارقه معايا. تمام. يعني ديت كده تعتبر برضه صح؟ لو انا قلبتها صح، المهم ان البيانات دي تحت انا حطيتها صح. تمام. تمام. طيب، طب كان سببها ايه؟ سببها ان الضوء المرئي اللي هو عندنا بالازرق ده، قبليه ايه هنا؟ يمينه ايه هنا؟ طبعا انت لما قلتوا الاجابه ده اللي قلت لكم صح، يمينه الاشعه تحت الحمراء، مش كده؟ اه. طيب هل الضوء المرئي هنا في الرسمه يمينه هو الضوء تحت الحمراء؟ ايوه. اه الانفراريد ماشي، والالترا فيولت وفوق البنفسجيه ماشي، وشماله الاكس راي. ماشي ماشي ماشي، السؤال ده عدى. طيب
طب السؤال اللي بعده، احنا قلنا عندما ينتقل الاشعاع الشمسي من الفضاء الى الغلاف الجوي للارض، ايه اللي ممكن يحصل له بقى؟ يوصل معظمه لسطح الأرض. جميل، صح. طيب السؤال 6 بقى، اي من الاشكال البيانيه الاتيه يمثل مدى الاشعاع الشمسي عند مستوى سطح الارض، سطح البحر؟ انتوا عارفين يعني ايه اصلا كلمه مستوى سطح البحر الاول؟ أيوة. طيب، طبعا ده المستوى المسطح بتاع الميه اللي بنبدا نقيس من عليه كل الارتفاعات بتاعه الايه، التضاريس. طيب، اي الاشكال بقى دي هي بتمثل الاشعاع الشمسي عند مستوى سطح البحر؟ الباء. باء. امم طب اشمعنى بقى؟ أنا فاكرة إن هي كان بتوصل لعمق 1000 وهي بتبقى نازلة عمودية. طيب نجيب الرسمه، انا عارف انت قصدك انهي رسمه اهي. أيوة. صح. أيوة. حلو. طيب الرسمه دي تشبه انهي كيرف في اللي موجودين؟ جيم. جيم صح. ودال. بس هي عاملة آه فيها جيم صح. يبقى جيم صح كده. اه. في هنا بقى برضو ان احنا اعتمدنا على ايه؟ اعتمدنا ان احنا ادينا لكم شكل بياني في المنهج، صح؟ والشكل البياني ما كانش اليمين او الجزء الايمن مش زي الايسر، مش الاثنين متطابقين زي كده، ما كانش كده صح؟ بالعكس، ده في جانب والجانب التاني كان ايه؟ كان في تدريج، اللي هو طبعا تدرج الايه، الاشعاع الشمسي والطول الموجي بيبدأ يقل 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 لغايه ما طبعا ايه، يختفي فين؟ في اعماق المياه. مستر. فناخد بالنا ايوه. بس هنا في رسم مستوى سطح البحر عند 1000 مش عند 500. هو بيقول بيزداد، لا مستوى سطح البحر يعني. اه. لا، ما هو بص بص القيمه اللي هو عايزها، ركز هنا. ثواني نجيب السؤال نفسه. بص كده على الطيف الشمسي، تمام؟ بيقول لي اي يمثل مدى الاشعاع الشمسي عند مستوى سطح البحر. هو مدى الاشعاع الشمسي عند مستوى سطح البحر، تعالى بقى نرجع هنا. بيصل له ايه؟ بص في الرسمه، ادي ال 1000 وادي ال 500 صح؟ ايوه. هنا فين؟ بص كاتب كده مستوى سطح البحر فين؟ شوف الرسمه. اه. تمام. طب السؤال دلوقتي اصل انا شايفها بنظرة، انا شايف ان هو اللي ما عملها عشان يقدر يفتي. بس هو شايف ايه؟ شبه. هو عاملها في الحته دي، هو قصد في الحته دي. دي منطقه الالف المفروض صح؟ لا لا، منطقه ال 1000 دي خلاص بقى يعني بيبدا يتلاشى الضوء. ولا هو قصده على الارتفاع ده ذات نفسه؟ لا بص، بص هنا عندنا لما تيجي تبص هنا تحت قال لي ايه؟ دي لامدا، ده الطول الموجي اللي تحت، مش كده؟ ايوه. في السؤال في الاسئله عندنا الطول الموجي عنده 500، ادي الطول الموجي. ها، الطول الموجي عنده 500. نجيب الكتابه، ايوه. الطول الموجي عنده 500 مش كده؟ اللي هو ايوه. اصلا هو ده، بص ده حدود مستوى سطح البحر هو ده. تمام، اللي هو ده. تمام كده. ما هو هنا هو جايب لكم سؤال من جوه داخل الرسمه. انت عندكم حاجه بعد الحصه دي؟ اه. اه عندنا رياضة. رياضيات. اه طيب ما فيش مشكله. طيب آه اللي معاه الكتاب، بسم الله الرحمن الرحيم، ثواني. طبعا انتوا كلكم معاكم الكتاب ولا في البعض معهوش، صح؟ لا. اه طيب مش انا، معنى. طيب خلاص انا هخلي مس امنيه تبعته لكم او انا هحطه على الواجبات. هحط لكم على الواجبات، هحط له على الواجبات. هناخد مثلا 118، 3 صفحات من 118 ل 120. تمام، هيكونوا تمام. واجب. طيب يلا، السلام عليكم. تمام. عليكم السلام. وعليكم السلام. عم عندنا
ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يعني الحصة من شوية لقيت ان انتوا لسه شغالين فخرجت وقلت لما تخلصوا يعني ندخل تاني. طيب احنا النهاردة ان شاء الله يا شباب هنتكلم على الدرس التاني معانا في الهندسة. تمام. في الجبر احنا اخدنا الدرس الاول اللي هو العمليات على الاعداد، الاعداد المركبة والعمليات عليها. النهاردة ان شاء الله هنتكلم على الدرس رقم 3، او اللي هو الدرس التاني اصلا، لان الدرس الاول ده اللي هو مقدمة في المنهج. اما الدرس التاني بيكلمنا على تحديد نوع جذري المعادلة. لحظة واحدة عشان احنا عايزين نشتغل على بورد النهاردة. طيب هاتوا لنا احنا يا شباب لحظة بس كده. طيب تعالوا نشوف معانا الدرس بتاعنا بيتكلم عن ايه. الدرس بتاعنا النهارده بيتكلم عن حاجة اسمها تحديد نوع جذري المعادلة. يعني ايه تحديد نوع جذري المعادلة؟ هو اصلا هي المعادلة ليها جذور؟ طب ولو ليها جذور يعني ايه احدد نوعهم؟ يعني هل هبقى محتاجة اعرف هما جذر تربيعي ولا جذر تكعيبي ولا ايه الكلام ده؟ مبدئيا كده تحديد نوع جذري المعادلة، المعادلة بتاعتك اللي انت بتحلها عادي جدا. يعني انا لو جيت قلت لك س تربيع، قلت كده س تربيع زائد 5 س ناقص 6 تساوي 0. عايزين نحلها يا شباب، بنعمل ايه؟ ببدأ افكر كده في دماغي، بقول ايه دي؟ مقدار ثلاثي، عايز رقمين اضربهم في بعض يديني 6، ولما اطرحهم، لما اطرح عشان الاشاره الاخيره سالبه يساوي 5. طب كام في كام؟ هقول له 6 في 1. فاقول له كده كنت بفتح قوسين وبقول هنا س وهنا س. 6 في 1 الإشارة الأخيرة سالبة، فالكبير ياخد إشارة اللي في النص، الستة دي تاخد الموجب زي ما الخمسة اللي موجودة في النص كانت موجب. أما الواحد فبياخد عكسها. احنا عندنا هما إشارتين، واحدة موجبة وواحدة سالبة، فلو واحدة خدت الموجب التاني ياخد السالب. وارجع أقول له يساوي 0. ومن هنا كنت بقسم المسألة بتاعت الجزئين، فبقول له س زائد 6 تساوي 0، ومنها س تساوي -6. والنقطة التانية بقول له إن س ناقص 1 تساوي 0، ومنها الس بتساوي -1. بحرك الرقم الناحية التانية بإشارة مختلفة. فكنت بروح أقول له إيه؟ يبقى مجموعة حل المعادلة -6 وموجب 1. حلو. ده كل ده خدناه في تانية إعدادي واتكلمنا عليه، خدنا جزء منه في تالتة ودرسنا منه، هندرس منه السنة دي. طيب هو هنا بقى فين جذرية المعادلة؟ قال لي شايف النواتج اللي ظهرت معاك؟ انت طلع عندك السين -6 والسين -1. بدل ما اقول ان دول نواتج المعادلة بقول عليها جذور المعادلة. يعني كلمة جذرية المعادلة الإجابتين اللي طلعوا لك من المعادلة. يبقى كلمة جذرين ما يقصدش بيها جذر اللي هي علامة الجذر اللي احنا عارفينها، وجذر تربيعي ولا تكعيبي والكلام ده. لا، كلمة جذور يقصد بيها النواتج اللي ظاهرة معاك من حل المعادلة. طيب تحديد نوعهم، يعني ايه تحديد نوعهم بقى؟ احدد نوعهم ده عندي 3 حاجات بحدد، يعني هي دي اللي بتكون النوع. يعني هل الرقمين اللي ظهروا معايا رقمين شبه بعض ولا لا؟ طب هل مختلفين؟ طب لو هما شبه بعض فبسميهم ايه؟ بسميهم حقيقيان
متساويان، لان احنا بقى خدنا ان عندي حاجه اسمها اعداد حقيقيه واعداد مركبه. فلو هم طلعوا شبه بعض الاثنين، يعني لو الاجابه طلعت س بتساوي 2 وس بتساوي 2، فبقول له ان هم حقيقيان ومتساويان. طب ولو الاجابه طلعت زي ما طلع معانا هنا، فبقول له حقيقيان ومختلفان، لان السالب 6 والموجب 1 عددين حقيقيين بس هما مختلفين، واحده ب6 وواحده سالب 6 وواحده بموجب 1. قال لي طب ولو طلع لي جذر وتحته عدد سالب، كنت بقول عليهم ايه؟ عددان مركبين. حلو قوي. يبقى انا كده دي الانواع اللي ممكن تظهر معايا. يبقى تاني يا شباب، كلمة جذرية المعادلة ما يقصدش بيها علامة الجذر، يقصد بيها النواتج اللي هتظهر معاك نتيجة حل المسألة. طيب أحدد نوعهم. قال لي أنت عندك 3 أنواع، يا إما هيطلعوا حقيقيين ومتساويين، يا إما هيطلعوا حقيقيين ومختلفين، يا إما هيطلعوا عددين مركبين اللي هو أصلا مش حقيقيين أساسا، اللي هو جذر وتحته عدد سالب، وإحنا درسنا الأعداد المركبة. لحد الآن في أي مشكلة؟ لا تمام. لا تمام. تمام. قال لي احيانا لما باجي احل المساله ممكن الاقي الاجابه طلعت معايا ايه؟ س بتساوي 4، وسين مثلا، او سين تساوي 4، خلينا ان هي طلعت 4. قال لي خلي بالك لو طلع معاك عدد ليه جذر، يعني السين طلعت ب4، الاربعه دي عدد وليه جذر، تمام؟ فبقول له ايه؟ الجذرين عددان نسبيين، هما يطلعوا معايا اجابتين، بس احنا بنقول لو طلعوا الاجابتين دول ليهم جذر، يعني مثلا طلعت س ب4 وس ب9، ما هي الأربعة ليها جذر تربيعي والتسعة ليها جذر تربيعي. قال لي لما العددين بتوعك يطلعوا أرقام ليها جذور بسميهم عددين نسبيين، يعني هم ينفع أقول عليهم عددان حقيقيان مختلفان، عشان هم 4 و9 فهم أعداد حقيقية ومختلفة. طيب بس الأدق منها بقى، عشان دي هنلاقيها كتير في الاختيارات، قال لي لما الأدق منها إن أنت تقولي عليهم إن هم حقيقيان ونسبيان، يعني هما مش بس حقيقيان ومختلفان، لا ده حقيقيان ونسبيان. بتتقال بقى بتتقال حقيقيان نسبيان، بتتقال عددان نسبيان، بتتقال نسبيان مختلفان. المهم ان كلمة نسبي دي يقصد بيها ان هو العدد اللي طالع معاك ليه جذر تربيعي. طيب يبقى انا كده بدل ما كان هيطلع معايا 3 اختيارات يطلع عندي 4 اختيارات: حقيقيان متساويان، حقيقيان مختلفان، عددان مركبان، عددان نسبيان. تمام. طب هو احنا يا ميس كل ما تجيلنا مسألة لازم احلها عشان اقدر احدد نوع الجذرين؟ يعني هو كل اللي طالبه مني قول لي الجذرين دول نوعهم ايه؟ هل كل ما تجيلي مسألة احل المسألة كلها عشان اعرف النوع؟ ممكن تعمل كده، بس احنا عندنا في المنهج هنا مخفف علينا شوية. يعني ايه مخفف علينا شوية؟ قايل لي هتاخد بعض المعلومات اللي تخليك تعرف الإجابة من غير ما تحل المسألة. طب إيه هي المعلومات دي؟ قال لي فاكر زمان في ثالثة إعدادي أخدنا حاجة اسمها القانون العام. القانون العام ده كنا بنحل بيه المعادلات اللي ملهاش تحليل. طيب ماله القانون العام؟ القانون العام ده كان بيقول لي إن س بتساوي سالب ب موجب أو سالب جذر باء تربيع ناقص 4 ألف جيم على 2 ألف. ده القانون العام. ماله يا مس القانون العام؟ ملناش دعوة بيه. أمال احنا خدناه ليه؟ خدناه عشان أقول لك إن احنا هناخد الجزئية اللي تحت الجذر دي بس منه، هناخدها هي بس، اللي هي مين؟ اللي هي باء تربيع ناقص 4 ألف جيم، وهسميها المميز. يبقى انا دلوقتي القانون العام ده هكتبه واحل بيه؟ لا. طب اعمل منه ايه؟ مش هنعمل منه اي حاجه، احنا كل اللي هنحصل عليه منه اللي هو احنا اصلا بعد كده مش هنكتب القانون اصلا، احنا هنحفظ باء تربيع ناقص 4 الف ج، دي حاجه اسمها المميز. طيب المميز ده ماله؟ يعني ايه علاقته بالدرس بتاعي؟ المميز ده احنا بنروح نجيبه في كل حالات المعادلات، سواء المعادله تتحلل تحليل عادي اجيبه، سواء المعادله بتاعتي تتحل بالقانون العام اجيبه. يعني المعادله بتاعتي تتحل او ما تتحلش بجيب المميز. طيب وبعد ما اجيبه قال لي بشوف الناتج بتاعه طلع كام. يعني انا مثلا هجيب باء تربيع فمساله ما اجيب باء تربيع ناقص 4 الف ج فيطلع الناتج بتاعها -5. اجيب باء تربيع ناقص 4 الف ج في مساله تانية فالناتج يطلع 6. اجيب باء تربيع ناقص 4 الف ج في معادله ثالثه فالناتج يطلع 0. فهنا في احتمالات
للمميز ده ان هو يطلع مرة بسالب، ممكن يطلع مرة بموجب، مرة يطلع بصفر. طبعا سالب 5 و6 دي ارقام، ده افتراضات عشان نعرف نشرح. طلعت معانا مرة بسالب، مرة بموجب، مرة بصفر. ايه اللي يحصل بقى؟ قال لي لو المميز ده طلع معاك عدد سالب، فبتقول لي ان الجذرين بتوعك مركبين. يبقى انت عندك هنا على طول من غير بقى ما نحل المعادلة، من غير ما نعمل اي حاجة، اول ما المميز يطلع عدد سالب يبقى نوع الجذرين مركبين، عددين مركبين. طب ولو طلع بموجب، قال لي في الحالة دي هقول له لو طلع معايا موجب يبقى الجذرين بتوعي حقيقيان ومختلفين. طب ولو طلع معايا بصفر يبقى حقيقيان ومتساويان. طب ولو طلع معايا المميز بتاعي العدد ليه جذر تربيعي، مثلا 4 أو 9 أو 16 أو 27 عشان لها جذر تكعيبي، اللي هو أرقام ليها جذور نعمل فيها، لا بس خلينا في التربيعي بس بلاش التكعيبي. فلو طلع معايا العدد بتاعي عدد ليه جذر تربيعي، فبقول له يبقى المركبين في الحالة دي مالهم؟ المركبين في الحالة دي عددان نسبيان. يبقى دي كده الحالات اللي هيظهر لي فيها المميز. يبقى أنا لو جبت المميز هحل المسألة. ده كده شرح الدرس بتاعنا. طب احنا يا مس هو أصلا المميز يعني مين هي الباء ومين الألف ومين الجيم؟ يعني على أي أساس هقدر أجيبهم؟ الأول فهمتوا المميز ده إيه الحالات اللي ممكن يظهر فيها؟ أيوة. طيب تمام، عايزين بقى نعرف مين الألف ومين الباء ومين الجيم. هو بيجي يديني معادلة أيا كانت المعادلة. مثلا تعالوا بصوا على المعادلات اللي موجودة معانا هنا. هو مديني معادلة أهي، معادلة كمان، معادلة ثالثة. المعادلات دي يا شباب لازم أخلي المعادلة بتاعتي معادلة صفرية. تمام، هبص على اول واحده هي اصلا بالفعل معادله صفريه. قال لي الرقم اللي قدام س تربيع اسمه الف، والرقم اللي قدام س اسمه باء، والرقم اللي قدام اللي واقف لوحده اسمه جيم يساوي صفر. فهنا المعادله بتاعتي، طب المعادله الاولى دي الالف بكام؟ هتقولي لي مفيش قدامها حاجه، اقول لك قدامها واحد، يبقى الالف بواحد. طالما رقم، طالما الحرف بتاعي مفيش قدامه رقم يبقى واحد. طيب رقم باء، الباء بتساوي كام في المعادلة الأولى؟ هقول له هنا السين قدامها سالب 3، ما ينفعش أقول 3، باخد الرقم بإشارته. طب الجيم بتساوي كام؟ قال لي الجيم موجودة ب5، يبقى هي دي ألف وباء وجيم. أروح بعد كده بقى أجيب المميز بتاعي، باء تربيع ناقص 4 ألف جيم. الباء تربيع اللي هي سالب 3 تربيع، سالب 3 تربيع دي أصلا بموجب 9، ناقص أفتح قوس 4 في الألف اللي هي بواحد في الجيم اللي هي ب5. 9 ناقص 4 في 1 ب4 في 5 ب20. 9 ناقص 20 بسالب 11. تمام، هنا المميز بتاعي طلع ايه؟ قال لي المميز بتاعي أصغر من الصفر، عدد سالب. هقول له إذن الجذران عددان مركبان. طب يا مس هي سالب 11 دي نعمل فيها ايه؟ ولا اي حاجة، انا ما يهمنيش الرقم اللي طلع، انا بيهمني اشارته. هل هي اشارته موجبة سالبة تساوي صفر؟ انما هو نفسه ما بيهمنيش. تمام يا شباب؟ تمام. حد مش فاهم؟ مثل لو طيب المميز اتفضل. صفر لو المميز يبقى صفر عددان بيكون متساويان ولا حقيقيان متساويان؟ حقيقيان متساويين. بس هي مركبان، دي مركبان بتيجي في حالة ان هو سالب بس، ان المميز سالب بس. انما غير كده فبيكونوا حقيقيين. ممكن حقيقيين مختلفين لو كان موجب، حقيقيين متساويين لو كان بيساوي صفر، صوت حقيقيين صوت نسبيين. بيقطع. نعم، صفر ازاي؟ تعالي الصوت نجيب كان بيقطع. مثلا. الصوت كان بيقطع. طيب بقول لك هو احنا المميز بتاعنا بيكون لو كان سالب هو ده بس اللي بيديني مركبين، انما اي حاجة تاني بيكونوا حقيقيين. بس بقى حقيقيين ممكن يكونوا حقيقيين متساويين لو كان المميز بصفر، ممكن يكونوا حقيقيين مختلفين لو المميز موجب، ممكن يكونوا حقيقيين ونسبيين لو كان المميز بعدد ليه جذر تربيعي. تمام؟ تمام.
طيب تعالوا تمام، نشوف شكرا مثلا مس. السؤال رقم 2 اللي موجود معايا. نعم يا بسملة. بسملة بتقولي حاجة؟ بقول شكرا يا مس. لا معنى ايه؟ طيب السؤال رقم 2 معانا برضو هحله بنفس الطريقة. الأول أتأكد هي المعادلة بتاعتي معادلة صفرية ولا لأ. يعني ايه مش صفرية؟ يعني تساوي صفر مش تساوي رقم. قال لي اه صفرية، هروح أقول له الألف بتاعتي الرقم اللي قدام س تربيع اللي هو 1. طيب الباء بتاعتي الباء اللي هي الرقم اللي قدام س اللي هي ب10. طب الجيم الرقم اللي واقف لوحده اللي هو 25. أرجع أحل المعادلة أجيب المميز، هقول له باء تربيع ناقص 4 ألف جيم. الباء تربيع 10 تربيعها ب100 على طول. أنا كده بدأت أعوض بقى. ناقص 4 في 1 في 25. طب يا مس هو احنا ليه حاطين دول جوه قوس؟ عشان ما ينفعش إن أروح أقول 100 ناقص 4. في ناس أصلا بتبقى ناسية ترتيب إجراء العمليات الرياضية، فتقول لي 100 ناقص 4 ب96 وترجع تضرب ال96 في 1 وال96 في 25. لا طبعا، احنا الترتيب إجراء العمليات الرياضية بتاعتنا بتقول لي إن أنت لو عندك ضرب الضرب بيتحل الأول. فعشان كده احنا عشان ما ننساش بنحط الأربعة ألف جيم دي داخل قوس عشان نضربها هي الأول. فهنا هتبقى 100 ناقص 4 في 1 ب4، 4 في 25 ب100. 100 ناقص 100 يساوي صفر. طلع المميز بتاعي بصفر. بقول له كده بما أن المميز يساوي صفر إذا الجذران حقيقيان ومتساويان. تمام يا شباب؟ تمام. طيب لو نعم. عندي مسألة تاني زي المسألة رقم 3. المسألة رقم 3 دي مالها؟ قال لي مش صفرية. أعمل فيها إيه؟ أخليها صفرية. طب بخليها صفرية إزاي؟ باخد الأربعة دي وأدخلها جوه المسألة. فأقول له 3 س تربيع زائد 10 س ناقص 4 تساوي صفر. وببدأ أكمل حل المسألة بتاعتي عادي زي ما احنا اتعودنا في المسألتين اللي فاتوا. الفكرة كلها إن أنت مهم جدا إن المعادلة بتاعتك تكون صفرية عشان إشارة الجيم تكتبها صح، لأن أنت إشارة الجيم لو كتبتها غلط هتبوظ منك المسألة. تمام؟ تمام. تمام. طيب قال لي خلي بالك ان انت لو جات لك رسمه. هو احنا قليل لما بتيجي رسمات في السؤال ده، بس تعالوا برضو نشرح الرسومات اللي هو جايبها لي معايا هنا. قال لي لو جات لنا رسمه في الجزئيه دي بيقول لي خلي بالك لو المميز بتاعك كان عدد موجب يعني حقيقيين ومختلفين هتلاقي الاجابه زي ما احنا شايفين كده. الاجابه بتاعتي الرسمه وشها لفوق وتقطع محور السينات مرتين. يعني ايه تقطع محور السينات مرتين؟ يعني ليها إجابتين. هنا في إجابة اللي هي النقطة اللي قطعت فيها هنا، وهنا في إجابة، وبيكون وشها فوق أو وشها تحت مش هتفرق معايا، بس المهم إن هي هتقطع محور السينات مرتين. يبقى ده لو كان المميز بتاعي عدد موجب. طيب لو المميز بتاعي يساوي صفر قال لي هتقطع محور السينات مرة واحدة. ليه مرة واحدة؟ عشان احنا اتفقنا إن لما يكون المميز بصفر فالجذرين بيكونوا حقيقيان ومتساويان، يعني هو رقم واحد. فعشان كده يعني مثلا س تساوي 2 وس تساوي 2، س تساوي 3 س تساوي 3، س تساوي -5 س تساوي -5، اللي هو نفس الرقم. فعشان كده بنقول بيكون لها إجابة واحدة على محور السينات. أما بقى لو المميز بتاعك عدد سالب فهو لا يقطع محور السينات خالص، والإجابة بتاعتنا بتكون عددين مركبين زي ما اتفقنا عليها. تمام يا شباب؟ طيب خلينا هنا نروح نشوف معانا ايه كمان. طيب تعالوا نشوف التمارين بتاعتنا. السؤال الأول معايا بيقول لي يا جنات جذر المعادلة اللي قدامي دي جذرين مالهم؟ طيب أول حاجة ألف هتكون ب1 ألف هتكون ب1 وباء تمام، هتكون وباء بإيه؟ وباء هتكون -5 تمام، وجيم ب11. والجيم هتساوي 11. تمام، المميز كان باء تربيع صح؟ أيوة، -5 تربيع -5 تربيع اللي هي تكون كام؟ لا مش عارفة القلم مش معايا. 25. بصي سالب دي السالب أصلا الأس الزوجي بيطرد السالب، فهتبقى 5 في 5 ب25.
وأي رقم هيجيلك اعمليه كده اللي هو الرقم في نفسه. تمام. تمام. ناقص يعني بقى الأس تربيع. بيشيل السالب. هو الأس الزوجي بيشيل السالب أصلا، بس الأس الزوجي عشان بعد كده ما تجيلناش مسألة يكون فيها أس 3 تقولي لي طب ما اشمعنى السالب هنا ما مشيش. الأس الزوجي هو اللي بيشيل السالب. تمام. كملي. المية باء تربيع ناقص 4 تقريبا. 4 إيه؟ 4 في باء في لا 4 ألف جيم. 4 ألف جيم هتبقى تمام. 4 في 1 أيوه 11. تمام. تبقى ب44 ناقص 25. لا العكس، 25 ناقص 44 عشان هتفرق معايا. لو قلتي ال 44 الأول فأنت كده إشارتك هتطلع بالموجب، إنما هنا الإشارة تطلع بإيه؟ هنا الإشارة بالسالب. بصي أيا كان هتطلع كام، بس هي إشارتنا بالسالب بغض يبقى النظر مركب. الناتج نفسه كام، عشان ال 25 صغيرة وال 44 كبيرة. عدد صغير نطرح منه عدد كبير، الإشارة بتاعتنا هتطلع بالسالب. بما يبقى إن مركبان. المميز يبقى العددين بتوعي مركبان وغير حقيقيين اللي هي الإجابة رقم ألف. طيب برافو عليك يا جنات. رقم 2 يا بسملة. بسملة بعد إذنك يا مس. اتفضلي. المعادلة بتاعتك دي ينفع نشتغل لو عليها الرسمة ما قطعتش محور السين. نعم. لا، في جزء الرسم لو ما قطعتش محور السين هيبقى فاضي. لا مش هيبقى فاي، هيبقى مركبان. ما عنديش حاجة فاي خالص في الدرس ده لو ما قطعتش محور السينات. هو لو بيقول لك مجموعة الحل في ح فاي، لكن هو ما بيسألكش على مجموعة الحل، هو بيسألك على نوع الجذرين. نوع الجذرين هيكونوا مركبين، يعني برضو ملهاش مجموعة حل في ح، ليها مجموعة حل في الأعداد المركبة. انت خدتي الدرس الأول أصلا تمام. يا بسملة ولا لا؟ لا يا مس. تمام. مش طب بصي، هو احنا تقريبا كنا مسجلينه يا شباب صح؟ الأعداد المركبة. حاولي تشوفيه كده، لو كان متسجل ونزل على الجروب اللي بينزل عليه التسجيلات. لو مش متسجل احنا بس هنمشي شوية في المنهج، بعد كده نعمل حصة مراجعة نضم فيها كل الكلام ده. السؤال رقم 2. ايوه س في س ناقص 2 تساوي 5. هنوزع السين. تمام برافو عليكي. المعادلة دي يا شباب ما ينفعش نشتغل عليها، لازم نوزع السين. وزعي. تمام. تبقى س تربيع تمام. ناقص 2 س ناقص 2 س. تساوي 5. ندخل كمان الخمسة بالمرة. تمام. تساوي سالب 5. ناقص 5 تساوي 0. وبعدين الألف هيساوي 1. تمام. والباء سالب 2. تمام. والجيم سالب 5. والجيم سالب 5. تمام. يبقى سالب 2 تربيع سالب 2 تساوي تربيع 2. تساوي 4 بقى، تبقى 2 تربيع على طول. 2 في 2 تمام. ب4. تساوي 4. ناقص 4. ناقص 4 في، نفتح القوس ونكتب الأرقام اللي احنا عايزين نكتبها. ألف في 1 وسالب 2. في ايه؟ في 1. بس واحد. معلش احنا جبنا تمام. الأربعة منين؟ الأربعة دي بتاعت القانون، باء تربيع ناقص 4 ألف جيم، قانون المميز. تمام. تمام. يلا يا بسمة. 4 في 1 سالب 2. سالب 5. الجيم عندنا بسالب 5 مش الباء. طيب وبعدين تمام. الواحد في 4 يساوي 4. تمام. ناقص 5 تساوي سالب 1. لا مش ناقص 5 في سالب 5. 4 في سالب 5. 4 في سالب 5 بسالب 20.
ما تنسيش ان احنا كان تمام. عندنا بره ناقص 4 ناقص، يبقى 4 ناقص سالب 20، فتتحول ل 4 زائد 4 زائد 20 يعني 24. ايه الإجابة ايه؟ يبقى كده بما ان الإجابة بتاعتنا موجبة، يبقى الجذرين مالهم حقيقيان مختلفان. حقيقيان ومختلفان. برافو عليكي. تمام. طيب السؤال اللي بعد كده، يلا يا إسلام. قاس 3 جذر المعادلة س زائد 9 على س يساوي 6 يكون عين. مم. تمام يا صحيح. أول هو المفروض حاجة 9 على س يساوي 9 س. ايه؟ هو 9 على س يساوي كام؟ لا 9 على س ما يساويش كام، ملهاش إجابة. طب امال احنا هنعمل ايه في سؤال زي ده؟ سؤال زي ده احنا لازم نظبط شكل المعادلة. طب المعادلة دي نظبط شكلها ازاي؟ لازم اخلص من السين اللي في المقام. لما بيكون عندي حاجة في المقام يا اسلام ومحتاجة اخلص منها، بضرب فيها في كل المسألة. يعني بص كده، انت مسألتك اسمها س زائد 9 على س يساوي 6. هضرب في السين اللي في المقام دي في المسألة كلها. اقول له هضرب هنا في س، واضرب هنا في س، واضرب هنا في س. طيب س في س بس تربيع، س في البسط وس في المقام يروحوا مع بعض، يتبقى عندي موجب 9 بتساوي 6 في س ب6 س. ادخل ال6 س دي جوه وارتب المساله، تبقى س تربيع ناقص 6 س زائد 9 تساوي 0. دي بس اللي دخلت، فدي بس اللي اشارتها اتغيرت. التسعه ما دخلتش ولا خرجت، هي واقفه مكانها بس غيرت ترتيبها، بدل ما كانت تاني رقم، تاني حاجه بعد س تربيع يعني، بقت تالت حاجه، عشان احنا متعودين ان ترتيب المساله بيكون س تربيع وس وبعد كده الرقم اللي ما فيهوش سنات. تمام. كمل بقى حل مسألتك عادي زي ما احنا اتعودنا. تمام. ألف هتساوي 1 وباء ايوه. تساوي -6 وجيم تمام. هتساوي 9. تمام. القانون كان بيقول باء تربيع ايوه. ناقص 4 ألف ج. تمام. آه، الباء تربيع هنا هتساوي كان هنا -6 -6 -6 ب36 تمام. ناقص 4 في مم. ألف هنا ب1 تمام. في 9. تمام. 4 ب9 ب32 لا ثانية 8 36. 36. اه صفر. يبقى الإجابة بتاعتك ايه؟ صفر. صفر. تمام. بما ان الإجابة بتاعتك صفر يبقى الجذرين مالهم ثانية واحدة بس. حقيقيين متساويين. صح؟ حقيقيان متساويين. برافو عليك. تمام. طيب محمد. رقم 4 يا محمد. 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 طيب تعالوا احل لكم انا السؤال رقم 4 ده. هقول له كده س تربيع، هدخل 19 وادخل سالب 15 جوه، يبقى سالب 19 س زائد 15 يساوي 0. هقول له كده باء تربيع ناقص 4 ألف ج، الألف بتاعتي ب6، الباء بسالب 19، الجيم بموجب 15. تبقى باء تربيع يعني 19 في 19. حد يعملها لنا بالآلة كده يا شباب. 19 تربيع بكام؟ 361. بكام يا يا إسلام؟ 44. لا مش 144 يا إسلام. انت كام؟ بتقولي كام في كام؟ 19 تربيع يعني 360. 19 في 19. اه كام يا بسملة؟ 361. 361. تمام. ناقص 4 في الألف اللي هي ب6 في الجيم اللي هي ب15. نروح نقول له يبقى 361 ناقص 4 في 6 ب24، 24 في 15
تطلع ب 360. يبقى 361 ناقص ال 360، فتطلع الإجابة 1. يعني الإجابة بتاعتي موجبة. بما إن الإجابة موجبة فالجذرين هيكون مالهم؟ الجذرين حقيقيان ومتساويان. تمام، بس خلي بالك إن إحنا الواحد ده ليه جذر تربيعي. تمام، فهقول له يبقى لو عندي نسبيان ومتساويان تمام، لكن هو جايب لي كلمة نسبيان مختلفان، يبقى دي مش هاخدها، إنها كفاية عليا اللي هي لا بصراحة هنا العدد موجب يكونوا حقيقيان مختلفان. بس بما ان الاجابه بما ان انا ما عنديش حقيقيان مختلفين، وحتى لو عندي حقيقيان مختلفين ناخد الادق منها وهي نسبيان مختلفين، لان الواحد ده ليه جذر تربيع. تمام يا شباب؟ تمام. طيب، ايه السؤال اللي بعد كده؟ محمد. محمد. طيب يلا يا جنات. رقم 5 يا جنات. تمام. سؤال كام؟ 5. 5. عدد قيم س حقيقية تحقق أن طيب، أول حاجة دخل الخمسة جوه تبقى 2 س تربيع ناقص 7 ناقص 5 ناقص 7 س ناقص 5. تمام. ألف هتبقى ب2. ماشي. وباء بسالب 7. وجيم باء بسالب 7 وجيم بسالب 5. أول حاجة باء تربيع هتبقى باء تربيع تبقى سالب 7 تربيع سالب 49. موجب 49 لسه موجب قايلينها من 49. تمام. طيب، موجب 49 و4 في ألف جيم. مم. ألف ب2. تمام. والجيم بسالب 5. سالب 40. تمام، يبقى 49 هي ناقص سالب هي 40. سالب موجب، تمام، يعني كده بقت فهتبقى 49. مم. 49 زائد 40 مم. 89. 89. تمام. عدد حقيقي. عدد موجب. هو الناتج اللي طلع معايا موجب، يبقى الجذرين مالهم؟ حقيقيان متساويان. متساويان ولا مختلفان؟ مختلفان. مش فاكرة. مختلفين. حقيقيين ومختلفين. متساويين دي لما بيطلع بصفر. طيب، الحقيقيين والمختلفين دول بيكونوا كام إجابة يعني؟ إجابتين. إجابتين. برافو عليك، عشان هو هنا بيقول لي إيه؟ عايز عددهم مش عايز نوعهم. فأقول له يبقى الإجابة عندي رقم ج اللي هي 2، عشان حقيقيين ومختلفين هيطلعوا معايا رقمين. تمام، برافو عليك يا جنة. طب طيب بس اللي معلش، بعد. عندي سؤال، هو يعني إيه مربع كامل؟ مربع كامل يعني ليه جذر تربيعي. تمام. تمام. طيب السؤال اللي بعد كده. يلا يا بسملة. رقم 6. تمام. المميز للمعادلة س زائد 2 تربيع زائد 5 يساوي 0 يكون. نفك التربيع. نفك التربيع. تمام. يبقى س س. لا، التربيع هنا بيتفك الأول تربيع، يبقى س تربيع زائد 2 في الأول في التاني، تبقى كام؟ يبقى 2 س. لا، 2 س في 2. يعني أنا بقول القانون أصلا بيقول لي 2 في العدد الأول في العدد التاني اللي موجود معايا، يعني القانون أساسا فيه 2. يبقى 2 في العدد الأول اللي هو س في العدد التاني اللي هو 2. 2 في 2 ب4. 4 في س ب4 س زائد الأخير تربيع. العدد التاني تربيع بكام؟ اللي هي 2 الاتنين. تربيع يساوي 4. 4. تمام، طبعا زائد 5 يساوي 0. وبعدين. تمام. الألف هيساوي 1. لا، ما جمعي لي دول كده الأول. 4 زائد 5 9، عشان ما ينفعش يبقى عندك رقمين. وبعد كده ارجعي قولي بقى الألف ب1. الباقي بكام؟ يبقى ب4. تمام. الجيم
بالجيم بتسعة. الجيم ب9. تمام. طيب بعدين هيساوي باء تربيع ناقص 16. 4 ألف جيم 16 ناقص هنفتح قوس. مم. 4 في 1 في 9 تمام. 4 في 1 في 9. بتساوي 36. تمام. 16 ناقص 36 مم. هيساوي -20. -20. هو بقى السؤال كان بيسألني على ايه؟ بيقول لي المميز هيكون ايه؟ المميز مم. عددا مركبة. ما عندكيش اصلا كلمة عددين مركبين ولا مختلفين، ما عندكيش نوع الجذرين، هو بيسألك على المميز. المميز طلع معاكي ايه؟ مش هي طلعت -26 -20. -20 دي يعني ايه؟ اه يعني عدد سالب. فاقول له عدد يبقى سالب. الاجابة بتاعتي تكون رقم ج. تمام. طيب السؤال رقم 7 يا اسلام. بصوا يا شباب، خلينا انا اقول لكم المعادله. السؤال ده، السؤال هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي الف س تربيع زائد 2 الف باء س زائد باء تربيع. طيب السؤال ده يا مس ما فيهوش ارقام، نعمل فيه ايه؟ احنا بنتعامل مع المساله بشكل واحد. هو السين تربيع الرقم اللي قدامها اسمه الف، والرقم اللي قدام س اسمه باء، والرقم اللي واقف لوحده اللي ما عندوش سينات اسمه ج. طيب انا هنا دي السين تربيع، الرقم اللي قدامها اسمه ألف تربيع، يبقى قيمة الألف بتساوي ألف تربيع. طيب الباء اللي هي الرقم اللي قدام س، الرقم اللي قدام س اسمه 2 ألف باء. يبقى حتى لو ما كانش رقم، لو كان عبارة عن رموز، برضو بحط الرموز بتاعتي. زائد الجيم، الجيم اللي هي مين؟ الجيم اللي هو الرقم اللي واقف لوحده من غير سينات. طب الرقم اللي واقف وحده من غير سينات هنا هي الباء تربيع، فيبقى قيمة الجيم بباء تربيع. طيب بقول له ايه؟ هو عايز يعرف الجذرين بتوعي. هقول له المميز باء تربيع ناقص 4 ألف ج، وهبدأ أعوض. فالباء تربيع بكام؟ أدي الباء. تمام. هحط لها تربيع. باء تربيع، التربيع يتوزع عليهم كلهم هنا وهنا وهنا. 2 تربيع ب4. ألف تربيع في باء تربيع. كده أنا وزعت التربيع، يعني الباء تربيع دي أنا شغلت التربيع بتاعها خلاص وخلصت منه. تمام يا شباب؟ اتفضلي يا طب جماعة. ليه ما قلناش ان جيم بواحد؟ ليه الجيم بواحد؟ واحد ده لما يبقى مكتوب واحد قدامك. هو انت مكتوب واحد؟ لا، ما مثلا في مثلا اسئله عن عليها مثلا ايه، س تربيع زائد 2 مش حلو. عارفه ايه، كان فاحنا في س تربيع دي كان في بنحطها كلمة بواحد تربيع، خلي بالك. ويعدي اللي قصادها. كان في كلمة س تربيع، فاللي قدامها بواحد. انت اصلا لو ايوه. الجيم مش موجودة هتبقى بصفر. ليه هتبقى بصفر؟ لان انا الجيم ما فيش قدامها وراها السين عشان تتكتب. يعني بص كده، لو انا قلت لك 5 س تربيع زائد 3 س تساوي صفر، فين الجيم هنا؟ ما فيش جيم. طب في الحالة دي الجيم تتكتب بكام؟ الجيم تتكتب بصفر. طب هي ليه مستكتب بصفر؟ ليه ما كتبناهاش بواحد زي ما كنا بنعمل قدام السين تربيع وقدام السين؟ هقول لك لان الجيم هنا عدد واقف لوحده من غير سينات، فهو زائد صفر، فعشان زائد صفر لا ملوش لازمه قام شايله. طب لو هو عايز يكتبه لي بواحد هيقول لي زائد واحد، مش هيتكسف يعني، عادي. ايه المشكله ان هو يكتب زائد واحد؟ تمام. او ناقص واحد، لان هنا مفيش سين تحميه. تمام. انما لما بيكون في سين، سين دي هي اللي بتخليني، اللي بتحمي الواحد وبتخليني ان انا ما اكتبوش اصلا. تمام. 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 طيب نروح نكمل حل المسألة دي. يبقى احنا هنا يا شباب قلنا 4 ألف تربيع باء تربيع ناقص، نفتح قوس 4 في الألف. الألف بكام؟ بألف تربيع. طيب في الجيم، الجيم بكام؟ بباء تربيع. 4 في ألف تربيع في باء تربيع. هتلاحظ إن هم نفس الأرقام مع وجود ناقص ما بينهم، يعني نفس الرقم ناقص نفس الرقم، يعني الإجابة هتطلع بصفر. طالما الإجابة بتاعتي بصفر يبقى الإجابة بتاعتي جذرين حقيقيان ومتساويين اللي هي رقم ب. يبقى أنا هنا مش لازم يديني أرقام عشان أقدر أحل المسألة، ممكن يديها لي بشكل رموز، وحتى لو اديها لي بشكل رموز ما اتلخبطش، نكتب الخطوات زي ما احنا اتعودنا وكل حاجة هتتحل. تمام. معلش سؤال اخير، هو لو كانت بدل باء تربيع س تربيع فكنا نحط الواحد عادي.
لا لو بقى تربيع س تربيع كنا هنحط الواحد عادي، بس خلي بالك باعتبار ان الواحد ده هو الالف، يعني الالف هي اللي هتكون بواحد، انما هو ما اه ينفعش يجيب لك مجهول هنا ويسموه لك س، لان انا اساس المسائل بتاعتي س. تمام. تمام. بس كده. طيب يلا يا اسلام حل لنا بقى رقم 8 يا اسلام انت. اسلام. يا اسلام. ايوه يس، رقم كام؟ 8. تمام. برضو تعامل معاها زي ما تعاملنا مع المسألة اللي احنا كنا بنحلها من دلوقتي. مم. طب الألف بكام يا إسلام؟ ما أنت قافل المايك ليه طيب؟ إسلام. لسه معايا يا مس؟ الو يا مس، انا فاتح المايك مش قافل يا مس. آه، بس حضرتك قافلة المايك. حد سامعني طيب؟ الو، سامعاك بس يعني. تقول ايه يا مس؟ تعمل معايا. اه كمل ماشي، رقم 8. طيب ج س يلا. ناقص 2 زائد ألف س زائد ب يساوي، هي مسألة مع يعني مظبوطة، فهنبدأ على طول المسألة نقول ألف يساوي ج، الألف تساوي ج. تمام. والباء يساوي ألف، وج تساوي باء. تمام. ماشي. أقول المعادلة. باء تربيع مم. ناقص 4 في ألف ج، تمام. يعني ماشي بقى هنا بتساوي ألف، يعني ألف تربيع أيوه. ناقص 4 في مم. ج مم. في باء. تمام. هنا المفروض ده الناتج اللي طلع معاك. خلي بالك بقى ان هو في السؤال كان بيقول لك ايه؟ جذر المعادلة بيكونوا مركبان وغير حقيقيان. مركبان تبقى باء. هتبقى باء لما يكون الناتج ده أصغر من الصفر. برافو عليك. تمام. طيب السؤال اللي بعد كده محمد. محمد اه مش كسواني. اتفضل رقم 9 سامعك. تمام. مم. نعمل ايه في السؤال رقم 9 ده يا محمد؟ جزم هذا الألف مسلم الإباء فكرة ايه. فإن تمام لازم. تمام. الألف بكام والباء بكام والجيم بكام يا محمد؟ يعني احنا ممكن مثلا، يعني مثلا هنقول مثلا ألف بصفر. لا ألف مش بصفر، مش الألف دي اللي هي الرقم اللي قدام س تربيع. اه طب انت عندك قدام السين تربيع في ايه؟ ألف. ألف، يبقى الألف تساوي ألف. طيب الباء دي بتكون مين؟ سيبك من الباء اللي في المسألة، أنا بسألك على الباء بتاعة المميز. الباء بتاعة المميز بتكون مين؟ يا محمد. تبقى لحظة، أيوة لحظة لحظة. آه
سيبك من المسألة، أنا بسألك حاجة تانية خالص. تمام الباقي ماشي، انا عارف بقى يعني، بحاول قولها افتكرها لي. بس مش فاكرها. مش فاكرها ليه؟ مش انت قلت لي دلوقتي، قلت لك مين الالف مين، قلت لي الرقم اللي قدام س تربيع. طب اللي قدام س تربيع في السؤال طلع الف، خلاص تمام خلصنا منها. الباقي دي بقى اللي بتكون مين في المميز، اللي هي لما باجي اطلع من المعادله بطلعها منين؟ بتكون الرقم اللي قدام س، مش قدام س تربيع، صح كده؟ تمام. تمام. طب هنا مين الرقم اللي قدام س؟ مفيش ولا رقم ولا س، فيبقى الباقي دي بصفر. تمام. طالما السين اختفت يبقى اكيد الباء دي كانت بصفر، عشان صفر في سين خفى السين خالص ما بقاش موجوده. طيب باقي لي الجيم. الجيم دي اللي هي مين؟ اللي هي الرقم اللي بيكون واقف لوحده من غير سينات. طب في المسألة دي مين الحاجة اللي واقفة لوحدها من غير سينات؟ لا ثانية، هي ازاي بقى طلعت بصفر؟ ليه ما حطيناش باء؟ ما هو لسه بنقول اهو يا جنات، اسمعي بس. الجيم دي الرقم اللي واقف وحده من غير سين. طب مين في المسألة ما فيهوش سين؟ الباء دي عدد ما فيهوش سين، يعني الباء دي هي الجيم. يعني الجيم بتساوي باء. ليه الجيم بتساوي باء؟ عشان ما عندهاش سين. طب احنا ليه الباء طلعت بصفر؟ عشان السين مش موجودة. سين اصلا مش موجودة، فاكيد الرقم اللي قدامها كان بصفر، عشان كده قلنا صفر في سين بصفر وما كتبناهوش. تمام. مم. طب اسمعيش، ممكن تطلعي الأسئلة اللي فوق ثانية؟ طلعنا فوق ثانية. مم. اهي الباء تربيع يا جنات، اللي احنا قلنا ان الجيم بتساوي باء تربيع عشان ما كانتش موجودة، عشان الجيم ما كانتش ما عندهاش سينات، فيبقى جيم بتساوي باء تربيع. طب والسين قلنا السين بتساوي ألف باء 2 ألف باء، اللي هي قيمة الباء، يعني الباء كانت ب2 ألف باء. لا، هي في رقم 8 اه هنا المفروض ان الجيم طلعت بباء. لا، الجيم مش بباء. بصفر. الجيم بباء برضو. تمام، اهي الجيم قيمتها باء عشان ما عندهاش سين. يعني باء لازم يكون فيها سين وجيم ما فيهاش سين. حبيبتي سيبك من الباء، هو حاطط لك الباء في السؤال عشان يلخبطني. خليكي في نقطة المميز. المميز الباء الجيم دي بتاعته مين؟ الجيم بتاعت المميز هو الرقم اللي ما عندوش سين اصلا. طب انت مين في المسألة قدامك ما فيهوش سين؟ باء. الباء، يبقى الباء دي هي الجيم. تمام فهمت. تمام. طيب كمل يا محمد. يبقى انا كده طلعت الالف بألف والباء بصفر والجيم بباء. هو بقى بيقول لي ان هما يكونوا حقيقيان ومختلفان. حقيقيان ومختلفان ده معناها ان المميز بايه؟ محمد. لا مش بتكلم فوق. تمام. حقيقيان مختلفان، المميز بايه؟ بس معلش احنا في سؤال رقم كام؟ رقم 9. بألف. سيبك من الإجابة يا محمد، أنا بسألك على حاجة تانية خالص. بيقولك حقيقيان ومختلفان، يبقى المميز بإيه؟ كانت بتكون نوعه إيه؟ نكتبه إزاي؟ يعني إيه الإجابة اللي لو طلعت معايا كنت بقول له حقيقيان ومختلفان؟ لما المميز بيكون عدد موجب، لما المميز بيكون أكبر من الصفر بقول له كده إن باء تربيع ناقص 4 ألف جيم تطلع معايا أكبر من الصفر. طيب الباء تربيع دي اصلا الباء هنا بصفر، يبقى باء تربيع بصفر، يعني الجزئيه دي كلها كده بصفر، خلاص شلناها. يبقى الباء تربيع راحت فين؟ اختفت. ليه اختفت؟ عشان هي قيمتها بصفر. بيتبقى عندي سالب 4 ألف جيم، فهقول له كده ادي سالب 4 في الألف بألف في الجيم بباء، يبقى سالب 4 ألف باء تطلع معايا أكبر من الصفر. ده اللي يخلي المسألة بتاعتي عددان حقيقيان حقيقيان مختلفان. طيب هو هنا بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي الاجابات بتاعتك. انت يا محمد بتقول لي لو الف في باء بعدد اكبر من الصفر. تعالى كده حط لي اي عدد اكبر من الصفر نترجم عليه. يعني مثلا هقول ان الالف دي بواحد والباء باتنين مثلا. انا حطيت الارقام دي من دماغي، حطوا اي ارقام ترجموا عليها المسألة عشان نقدر نحدد بالظبط مين اللي صح ومين اللي غلط. لو انا قلت هنا
ألف في باء يعني 1 في 2 ب2، وجيت شلت دي وقلت 2. -4 في 2 بسالب 8. السالب 8 أكبر من الصفر؟ لا، السالب 8 أصغر من الصفر، فمش هتنفع. يبقى هنا الاتنين دي ما تنفعش، اللي هي الإجابة رقم ألف دي ما تنفعش معايا. ليه ما تنفعش؟ عشان لو كان ألف في باء عدد أكبر من الصفر يعني كانوا أعداد موجبة. تمام، لو كانوا اعداد موجبه، موجب في سالب هيديني سالب، فمش هتنفع معايا. طيب لو كان الالف بيساوي صفر، لو انا شلت الالف دي وحطيت مكانها صفر، -4 في صفر بصفر، سالب صفر في باء بصفر، فصفر اكبر من صفر، لا يبقى رقم باء كمان ما تنفعش معايا. هروح اشوف رقم ج، بيقول لي لو الالف اكبر من الصفر والباء اكبر من الصفر، واحنا لسه مجربين اهو، لو الف بواحد اكبر من الصفر، لو الباء باتنين اكبر من الصفر، وجينا ضربناهم برضه هيديني عدد مش هينفع معايا. قال لي طب لو الالف في باء اصغر من الصفر، اللي هي الاجابه رقم د، ايه ده؟ لو ناتج ضرب الف في باء اصغر من صفر، اصغر من صفر يعني بعد السالب، لو الف في باء دي طلعت بسالب وليكن -1، -4 في -1 بموجب 4، وموجب 4 اكبر من صفر، ايوه تنفع معايا، يبقى الاجابه هتنفع معايا رقم د. يبقى المساله دي اعتمدت معانا على نقطه التجربه يا شباب. فهمتوا جت ازاي؟ تمام. تمام. السؤال اللي بعد كده اخر سؤال هنحله. اتفضلي يا جنات، رقم 10. إذا كان 2 تربيع زائد بقى السين. طيب أول حاجة ألف بألف، ألف بألف، تمام. وباء بباء، تمام. وجيم بجيم. تمام. آه هتبقى باء تربيع أيوة. زائد، لا زائد، ناقص. ناقص 4 مم. في ألف في باء، في في ألف جيم. في جيم. تمام. هو بقى قايل لك ايه في المسألة؟ قال لك ان الألف في جيم دي أصغر من الصفر. يعني ايه ألف في جيم أصغر من الصفر؟ يعني بعدد ايه؟ سالب. عدد سالب. حلو قوي. طب سالب في سالب يتحول لإيه؟ بموجب. لموجب، فهتبقى بقى تربيع زائد، ايا كان الزائد كام بالظبط والناتج يطلع كام بالظبط ما يهمنيش، انا يهمني ان دلوقتي تبقى المسألة حرفان مختلفين. حقيقيان مختلفان. برافو عليك. فهمتوا كده جت ازاي؟ تمام فاهم. تمام. هنقف لحد كده، هناخد الواجب بتاعنا يا شباب لحد الآخر، لحد 37، عشان الحصة الجاية هنحل التمارين المقالي. طب بس تمام. معلش أنا كان عندي سؤال تاني. بتاع امبارح. تقولي ايه جنات؟ جنات. كان عندي سؤال في بس أنا واجب لسه امبارح مطولة. ولا ايه؟ إيه؟ في واجب امبارح ولا في ايه بالظبط؟ ولا هنا؟ بس أنا مش عايزة أعرف يعني إيه راحت فين. مش فاهمة يعني إيه بقى جيم تساوي 2 ده الهاء. تساوي 2 مضروبة في د هاء. تساوي 2 طب مضروبة في بس. الدال هاء. تمام. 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 عندك سؤال كامل عايزة نحله طيب أو حاجة؟ إيه، لا تمام. تمام. طيب نقف لحد كده، نكمل ان شاء الله الحصه الجايه يا شباب. ما ننساش الواجب بتاعنا، الواجبات بتاعت امبارح ان شاء الله تتصحح وتوصل لكم النهارده باذن الله. يلا، عايزين حاجه؟ لا تمام. مع شكرا يا السلامه. مس. مع السلامه. مع السلامة.